أيمن أهلا. السلام لاباس. أهلا مرحبا. شعامل. حبيبي الحمد لله لاباس. وينك أنت؟ Je vais très bien. Ça fait du bien de te voir أول مرة face à face. Donc, merci pour l'invitation. مرحبا أوس مرحبا. عايشك عايشك. بونسوار الناس الكل، عسلامة الناس الكل، عسلامة عسلامة عسلامة. دونك استناو كيلكو سكوند جوست يتلاموا الناس الكل. سافا الأمور؟ قلت لي سامح بس ما سافا عطيكش. الأمور؟ أموركم سافا؟ الحمد لله والله الحمد لله. أنا توا من كندا نحكي معكم. من النهار عندكم ها؟ توا مازلت ما ثلاثة نتاع العشاء. اي صح صح، احنا ظلام سي بون. انتوا في الليل عاد توا. سافا أنت؟ لاباس الحمد لله الحمد لله. سافا الخدمة؟ لاباس الحمد لله. هلا اون بوج برا. وي الصوت يوصلك امريكا؟ لا فماش. وي فما شوية إيكو أما سافا. جوست ايكو. اوكي اوكي. مرحبا مرحبا الناس الكل، عسلامة. دونك اليوم لايف مع البيج بوس اوس. باش نحكيو بسيكولوجي سبيسيفيكمون في الانتربرونيا. دونك جماعة بونسوار الناس الكل. دونك جيست خلينا نتعرفوا عليكم، كل واحد يقول لنا منين قاعد يتبع فينا رابيدمون. خلينا نعرفوا الجماعة رابيدمون، كل واحد يقول لنا منين قاعد يتفرج فينا اليوم. جيست كيلكو سكوند ونبداو. بونسوار بونسوار بونسوار. هاي كل واحد يحط لنا منين قاعد يتبع فينا. دونك اوس وي كان تعرفنا بروحك. Donc, c'est ça, Oussema Zorlemi, donc expert en santé mentale, psychothérapeute, hypnothérapeute, expert programmation neurolinguistique. Donc, on dit plusieurs d'autres domaines, plus de développement personnel, domaine du coaching, de la psychologie, neurosciences, neuropsychologie. Donc, vraiment, j'adore tout ce qui est performance mental insane. À part ça, j'ai fait mes études en Amérique. Je suis ancien joueur de tennis et professionnel. Donc, qui نحكيو هكا على البزنس, j'adore نحكي مع les entrepreneurs خاطر عندي الكومبيتيسيون du côté athlète. Donc, j'adore ça, parler de ça. بيان تشرفوا سي اسامه. نحكيو ديما على ديستونس وبرا، اول مره فاس فاس. دونك برشا يتبعوا فينا من تونس، فما شكون من باري. جو بريزونت رابيدمون الناس ما تعرفنيش. اسمي علوان عواني، اكسبير ماركتينغ ديجيتال. عندي اجونس ديجيتال ماركتينغ اوسي، ونعاون زاد الناس اللي تحب تدخل في توسكي ديجيتال ماركتينغ، سواء عندهم دي بروجي والا يحبوا يدخلوا يتعلموا الميتي نتاع الديجيتال ماركتينغ اترافير دي فورماسيون دي بروغرام اكسيتيرا. دونك اليوم باش نحكيو mindset, psychologie gagnante de l'entrepreneur. Donc, مرحبا بكم الناس الكل. جوست سونداج رابيد، شكون ديجا عنده بروجي والا يحلم انه يبدا اكتيفيتي ولا يبدا بروجي؟ خلينا نعرفوا جوست دونك اسامه اليوم شو عملت لك؟ اترافير خمس سنين نفورمي في دي زونتربرونور، لميت لك لي بلوكاج، اكثر لي بلوكاج بسيكولوجيك اللي قاعد يعرضوني عندهم. اللي عجبني اكثر اسامه فرانشمون، فما برشا في اللونتوراج نتاعي يعرفوني ياسر، ديما يقولوا لي حد في البسيكولوجي ولا ديفلوبمون بيرسونيل. فرانشمون نقول لك انت كان جيت في تونس اليوم سي بون تيت دو مارشي. فرانشمون اللي عجبني فيك هو نيفو دو ديتاي، معناها ريالمون عرفت ديتاي دو ديتاي دو ديتاي عندك. هذيك اكثر حاجه عجبتني اترافير لي لايف نتاعك. فرانشمون برافو، يعطيك الصحه، ان شاء الله راك في تونس. عايش ان شاء الله ان شاء الله. دونك وي برشا يحبوا يبداو. مرحبا مرحبا مرحبا، نحب نبدا المشروع. دونك اسامه لانه فما برشا يحبوا يبداو، باش نبداو اكثر بروبليم ديجا قاعده تعطل في فرانشمون. معناها اليوم ديجا باش نقولوها بتاتر اسامه تبارتاجي معايا اليوم باش تحل بروجي ولا باش تبدا اكتيفيتي، لي زيكسكوز نتاع لازمني فلوس، لازمني اكسبيريونس، لازمني اكسيتيرا، ما عادش يمشي. سي با سا اليوم ريالمون. اكثر لي بلوكاج سو سون انتيرن، معناها باش نكونوا واضحين. اكزاكتومون. اكثر الناس اللي تحب تبدا سولون الفيدباك اللي قاعد نرى فيه ديما باش تلقاهم زوز كلمات يتعاودوا، يا اما خايف نبدا سا، هذا عرفت من اولها ميم باس ضم ولا جرب دخل، خايف نبدا سا، خايف نبدا.
وفما زاد البروبليم الكبيره الاخرى اللي هو ديما فما ناس تستنى في شكون يموتيفي فيهم. ديجا سمعتك انت مره عجبتني فيها الكلمه اللي قلت الموتيفاسيون راهي دو لانتير، يعني ما نستناهاش من برا معناها فرانشمون. دونك سيرتو الناس اللي تحب ما تحب تبدا دي بروجي اكثر ديما تتعود عندي في لي زاتوليي في لي فورماسيون هما خايف نبدا، والا نستنى شكون يموتيفيني مش عارف كاش نستنى في الموتيفاسيون. دونك هو ان فيت اكبر غلطه قاعده تجري عند لي زونتربرونور لا بلوبار اللي تجيهم فكره ويحبوا يحلوا البزنس ومن الاول سون اكسيتي هما لي موفي كونساي، يحكيو افيك لا موفيز بيرسون، يا يحكيو مع والديهم يا يحكيو مع صحابهم يا يحكيو مع بيت ما همش فاهمين، ما عندهمش المايند سيت انتربرونيال. وهذوما العباد معناتها فريمون يطيحوا لهم الموتيفاسيون ليترالمون. معناتها حتى انا ميم سي جو كوني سيت فيريتي معناتها جو في اتونسيون مع شكون نحكي، جو في اتونسيون مع شكون نقول لي زيدي نتاعي، خاطر مش العباد الكل تفهمك ومش العباد الكل، خاطر العباد الكل مش يجاوبوك بالخوف نتاعهم ومش يخوفوك انت زاده معاهم. دونك الحاجه الاولى انك رد بالك مع شكون تحكي، رد بالك شكون تقول الافكار نتاعك. دي فوا كي تجيك فكره كبرها ما بينك وما بين روحك، وحتى القى دي اكسبير عباد يفهموا في الدومين، عباد كابابليه. لو في العباد يحكيوا لي ديما على الموتيفاسيون سي فري راهو هي سي ان بو كولتوريل زاد سورتو في تونس في البلدان العرب اوني تالمون اتاشي للعائلات نتاعنا، والعائلات نتاعنا نو بارون سورتو عندهم دي كرويونس كبار كي سون ليميتونت، ولي كرويونس هذوكم ils sont en train de les projeter علينا. دونك انكونسيامون العباد يلقاو رواحهم اي حاجه اللي هما مش تخوف ولا سا برون ان ريسك، والديهم يراوهم مازالوا كي طفل صغير ولا طفله صغيره، يخوفوك يقول لك ليه برا اقرا على روحك، برا ولي طبيب اركيتكت افوكا. اي ان مون دوني تالمون الوالدين تلقاهم في الانسيكوريتي يتقواو عليك ويفورسيوك مش تتبع شنو هما يحبوك تعمل. هذه تكبر الخوف الحكايه، خاطر سي كولتوريل. تولي انت مش تبدا ايدي بيزنس اللي في امريكا ولا في اي بلاد اخرى جست تبداها حكايه فارغه سي ريان، تولي في مخك حاجه تكبر كانك انت تقول عليك واحد مش ما نعرفش يعمل حاجه انكرويابل، وهي سي جست راهو بزنس مش تبداها مش تركبها بحجره بالحجره حتى لين تكبر بشوي بشوي. صحيح. دونك يلزمهم يعرفوا شكون يمشي. دونك ديما نقول هاني اوترومون في البارتي تكنيك ديما نقول للناس كي تبداو اي حاجه ديما خذ موديل ابدا، خاطر فما ناس يقول لك اه لا باش نخترع فكره من ما تخلطتش، يودي نقول له خذ موديل ابدا الساعه تبع لي ستيب نتاعو، فما بازيك الساعه باش هو عندك في مخك ديجا ترى فيها ثنيه، خاطر هو اكثر البير ساعات انه كل غموض يسبب لك خوف ديجا. دونك تلقى دونك ديما نقول لهم خذ موديل او موا ابدا. وسام انت جبت بوان بيتيتر تابو ان بو، هي الحكايه اللي هي حكايه لونتوراج والامباكت نتاع لونتوراج باللي زوج. دونك جوست شو نقول لك الجماعه اللي خايفه تبدا انت شنو تبروبوزي عليهم كوم سوليسيون، ومن بعد نرجعوا لحكايه لونتوراج. العباد اللي خايفه مش تبدا ولا يلوجوا في موتيفاسيون ça veut dire qu'ils sont pas prêts à commencer déjà. اول حاجه كان انت خايف لازمك تخدم على روحك، تخدم على الخوف هذاك وتقص الكوردون امبليكال ما بينك انت ووالديك. اوكي يلزم فريمون ا مون دوني تو ديفلوب كيما نقولوا نحن المايند سيت انتربرونور، خاطر سينون تو فا ايشوي. كان انت ديجا خايف tu vas te saboter inconsciemment, tu vas saboter le processus معناتها البيزنس que tu vas commencer. Et c'est important خاطر كي يبدا مخك انت ديجا il est plein de peur, il est plein de doutes, ماكش فاهم لو بروسيسوس كيفاش، وحكيت مع عباد ماهمش فاهمين لو بروسيسوس، تو اي فلو، وعندك تي كرويونس ليميتونت على البروسيسوس اللي بوتيتر تو ريسك ديشوي كو بوتيتر سا با با فونكسيوني، ولا خاطر العباد الاخرين خير منك بوتيتر هما يفون ريوسير وانت لا، ولا ما عندكش ثقه في روحك. Qu'est-ce qui se passe, c'est que inconsciemment مخك il va tout faire pour justifier que tu as raison. Donc شنو باش يعمل لك مخك؟ il va saboter le processus petit à petit حتى لين انت تقول مع نفسك شفت مانيش انا انتربرونور جو ميريت با دو ريوسير، ولا تقول شفت البلاد هذه ما جي با ريوسير خاطر تونس اغزر يقمعوا فينا لي جون، ولا خاطر اغزر انا عشت في عائله اللي والديا قالوا لي ما تعملش هكا. دونك tu vas rationaliser le processus مش من بعد تتبع الطريق
اللي السوسيتي قالت لك تبعوا. Si, exactement. Bonsoir, الناس الكل. Donc اليوم لايف psychologie gagnante pour les entrepreneurs. Donc اي واحد عنده بروجي ولا يخمم باش يحل بروجي اليوم باش نفركوا هيك لي بلوكاج انترن. دونك تلاقيوا اصحابكم، انفيتيوا اصحابكم، واذا عندكم اي كيستيون في السوجي نجموا تحطوهم في كومنتير. بيان سور من بعد اسامه عنده دي كونسلتاسيون بريفي للناس اللي عندهم حاجات سور ميزور ولا ما نجمش يحطهم في كومنتير حاجات بلي بيرسونيل. من بعد كونتاكتيو اسامه على البروفيل نتاعو. بونسوار. دونك اللي عنده اي كيستيون سيرتو بارتاجيو معنا شنو الحاجات اللي قاعد تبلوكي فيكم تافونسيو في لي بروجي نتاعكم. au moins تعاونونا شويه نديرو في الكونتوني. دونك اسامه ميرسي بوكو على لي كونساي هذوما الكل. دونك نرجعوا للسوجي نتاع لونتوراج، خاطر اليوم سيرتو اذا كانك انتربرونور واكيد معناها اذا دخلت ما فما هي السيتاسيون اللي يقول لك انت كيما الخمسه اللي دايرين بيك تو سامبلومون. اذا الخمسه اللي دايرين بيك مثلا يعملوا في مارش يتكيفوا باغ اكزومبل باش تلقى روحك بالسيفي مشيت معاهم في الكونتنت. اليوم في المونتربرونيا كما قلت انت في تونس فما ناس قاعدين ينجحوا، ناس صغار زاد قاعدين ينجحوا، كيما فما ناس مش قاعدين ينجحوا. البروبليم هو انه الناس كيما انت كنت تحكي معناها اذا قنعت روحك انه تونس ما فيهاش، تونس ما فيش توصلك، تلقى روحك ترى كان في الناس هذوك. دونك هذاك علاش خاصك بارمي لي بريوريتي من الاول هو انك تلوج سيليكسيونيهم الجماعه، لوج عليهم في دي لايف انستغرام في دي زيفينمون اكسيتيرا، مي لوج على انتوراج باهي. السوجي لو بلو تابو هو انه مالوروزمون اللي هي ظاهره في المجتمع نتاعنا، هي بدات مش كان في تونس حتى لبرا معناها. اذا الفامي نتاعك ديجا ماهيش دي زونتربرونور سيرمون باش يكونوا هما البارير الاولين. دونك باش تقول لي انت قص هيك الليان ديريكت سي ديفيسيل من الاول. دونك كيفاش نجموا اوكي نعملوا بروجي نبداو في لي بروجي وفرد وقت ما غير ما ندخلوا هيك في الكونفلي ديريكت مع الفامي. اكزاكتومون. هو فما زوز ديفيرنسات، العباد كي ريوسيس والعباد اللي ماهمش باش ينجحوا. اوكي هذايا ديجا انا من الاول كان قبل عبد من الاول نعرف شكون اللي عنده المايند سيت وشكون لازم يخدم، خاطر تنجم تخدم عليه المايند سيت. كل انسان ينجم ينجح كان يعمر مخه للنجاح. سي تري امبورطون. عندك مخك عنده اون كاباسيتي اكسترا اوردينير، وكل انسان عندهم اون كاباسيتي معناتها سيريبرال اور دو كومون. معناتها المليارات نتاع العالم الكل ما يشروش مخ الانسان، ما يشروش بدن الانسان، السيستم الكومبلكس اللي عند الانسان. دونك انت ديجا تعمر مخك. وكيفاش تعمروا مخك؟ فما دو شوز، فما لا سيونس نتاع لا ريوسيت، سي اون سيونس، وفما لار دو بونور، سي ان ار. فما اون سيونس بور ريوسير. معناتها اون سيونس معناتها فما دي زيتاب، وسي سور انت في لي بروغرام تاعك وكل سي اون سيونس. معناتها في les réseaux sociaux, comment se faire, comment tu bâtis l'image de marque تاعك, comment tu bâtis ce personnage pour les autres, qui fait تطور القوة نتاعك. Vraiment, فما des étapes à prendre, des étapes à suivre. السيونس de la réussite لازمك des experts يساعدوك فيها، ولازمك انت tu investis. كان انت déjà خايف tu ne veux pas investir, ça c'est une grosse erreur تبدا بها من الاول. Oui. ديجا جو بارتاجي معاك استيس اللي ساعات نعملها في الاكومبانيمون افيك دي كليون. ساعات يقولوا لي شنو هو الفرق بين سيرتو جماعه اللي قاعده تلانسي في بيزنس اون لين، يقولوا لي شنو الفرق بين نبيع بالرخيص ولا نبيع بالغالي. تو سامبلومون كي ناخذوا البارتي بسيكولوجيك في البرايسين، كي نحطوا البري ريالمون ساعات اذا البروغرام اللي باش تعملوا باش يعمل شونجمون راديكال في حياه البيرسونا يلزمك تطلع البري اوبليغاتوارمون، على خاطر اذا ما حسش روحه اونجاجي مونتالمون وفيزيكمون فينانسييرمون امبوسيبل باش يطبق ويكون معاك اونجاجي 100%. كيما لي كوتش نتاع السبور تلقاهم غاليين على الاخر، هو تسمى باش يقول لك قوم بكري تو تعمل تو تكمل عملت 50 بومبا كمل السبايين اعمل كذا. اكزاكتومون. علاش هو تو سامبلومون كيما قال اسامه لازم تنفستي، لازم تشوف حد سيرتو من الاول اللي يعمل لك البوش الاولى. او كلنا ساعات نستحقوا البوش الاولى باش يخرجك من للفي جديده. اكزاكتومون. وهو راهو لو سابوتاج، نرى برشا عباد يحكيو على السابوتاج.
le fait comment tu te sabotes, c'est parce que tu عمرت مخك وعندك une image على روحك que tu n'es pas capable de réussir. Donc, tu vas saboter le processus de réussite inconsciemment. Et c'est pour ça que la deuxième chose, c'est l'art du bonheur, l'art de soi, l'art de se connaître. Il faut, de un, تخدم على les valeurs نتاعك, تخدم على l'identité نتاعك, تخدم على les croyances نتاعك. En fait, لازمك تعمر روحك pour la réussite, pour le succès. Par exemple, c'est ce qui بديت حليت البزنس نتاعي. J'y comprenais rien dans la business. C'est juste développement personnel. Toute ma vie, je travaille sur moi. Je travaille sur ma confiance, sur ma motivation. Et dès que j'ai voulu faire le business, j'avais autour de 23 ans. Tout le monde قالوا لي لا. Tu es trop jeune. شكون باش يمشي للبسيكولوج في عمرك برا اخدم عند d'autres business تعمل expérience. Tout le monde. Mais tout le monde veut mon bien. قالوا لي لا, ne le fais pas. C'est quelque chose. Je حطم l'image نتاعك. Et j'avais déjà la vision en terre, j'avais déjà la mission en terre, j'avais déjà ce que je veux faire. Merci beaucoup, mais je vais le faire pareil parce que c'est ma vie, c'est pas votre vie. Et c'est incroyable dès que tu تخدم على نفسك où tu développes le dialogue interne. شنو la force كيفاش تعمر مخك. C'est le dialogue interne. انت مع نفسك كيفاش تحكي. Comment tu te motives. اسكو الكلام اللي تقول فيه مع روحك هو كلامك انت ولا كلام والديك ولا كلام صحابك ولا كلام العباد الكل اللي طيحوا فيك. خاطر برشا عباد تالمون تعديو في انفيرونمون نيجاتيف حتى لين ولاو فيكتيم من الانفيرونمون تاعهم. دونك الديالوج نتاعهم ولا اليني مع الديالوج نتاع العباد اللي دايرين بهم مش الاخرين يقبلوه بور كي سو فاس اكسبتي. كيما الحيوانات حاشاكم كيما الحيوانات ان زابر il est toujours مع الزابر pour se sentir accepté. Il agit pour se sentir accepté. الإنسان عنده génétiquement cette envie de plaire aux autres. Mais المشكلة كي تبدا في environnement négatif مش تعمل كل شيء pour plaire لوالديك pour plaire. فما عباد في الكارونتين في السانكونتين اللي يعملوا فيه inconsciemment كل شيء pour plaire لوالديهم. هذه عيشتك مش عيشة والديك. هذه عيشتك مش عيشة صحابك. مش عيشة العباد اللي دايرين بيك. هذه عيشتك أنت. Donc, dès que tu ne reprends pas le contrôle, تختار كيفاش تحب تعيش العيشه هذيا ولا وين تحب تمشي وين تحب تخلط. كان انت ما تعملش البلانينغ تاع الريوسيت نتاعك اي بيان اللي دايرين بيك هما مش يبلانيفيو لك الريوسيت نتاعك. صحيح. دونك جو بونس انه كونكريتمون لازم تبداو الساعه تحددوا ايش تحبوا من الاول الساعه وتشد فيه صحيح وتحاول تخرج من الانتوراج اللي انت فيه. امشي انتوراج وما يبارتاجيو معاك نفس الفيزيون وقراب لك شويه في الفيزيون في الحلمه هذيك. اي بيان سور لازم يحدوا لي زوبجيكتيف خاطر فما برشا ناس ديجا من اللي قالوا نحبوا نعملوا دي بروجي تلقى اش تحب تعمل بالضبط ديجا هي ديجا ماهيش كلير لنا فهمت. وذاك علاش فاسيل يعملوا لهم هيك ديفياسيون تاع كل واحد يعطيهم راي دونك فاسيل يعملوا لهم ديفياسيون. دونك برشا حكاو على لوتو سابوتاج زاد. لوتو سابوتاج فريمون مشكله على خاطر انت توا قلت عرفت نفكر كوتش وقتها كي ديما يعمل لنا هكا كي يجي يعمل لنا هكا اكتبوهم الافكار. هو ديجا اول ايتابي بريز دو كونسيونس. اوس قال لكم راه فما حاجات تدور باش ديتيكتيها الساعه. اول حاجه لازم بريز دو كونسيونس لازم تفيق بهم. عاد كي ديما يشبههم كيما الهامستير يقول لك كيما الهامستير اللي يجري بالضبط. هو الرياليتي هذيك هو باش يعملوا الجماعه. حط فكره كيما باش نبدا بروجي يسكروا عليه الاداره مثلا وذي ديما راها تلقاه اونتربرونور موتيفي بادي ناشط جديد كل شيء عرفت تلقاه ما شاء الله عليه حتى الكومبيتونس يمشي البنك ولا يمشي الاداره يسكروا عليه الباب من الاول. سي بون مانيش ننجح البروجي مش باش عرفت ويبدا يدور فيهم تك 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 عرفت الهامستير ويقف غادي مالوغوزمون. اكزاكتومون فماش حقا انت بك جبت على قلت غوسيت السكسي فين نلقاو غوسيت السكسي؟ عندكش بروجرام فازا كيلكو بار خاطر عارف مش باش تتقال تحب لها لايف نتاع 20 ساعه الحكايه ما عندكش انت بروسيس ستيب باي ستيب او موا اوس. وي عندي فما ان بروسيسوس معناتها دابيتود هذايا نعملها في لي كومباني pour aider des entrepreneurs. J'ai beaucoup de clients des entrepreneurs عندهم les business نتاعهم. Mais honnêtement
كي نحكيو على الميكانيك دو سوكسي اوكي ونحكيو على حاجه اسمها سابوتاج les gens qui réussissent ou les gens qui ne réussissent pas, les gens, en fait, ceux qui ne réussissent pas, c'est des gens bêtes, ils vont trouver des excuses, mais qui justifient, allez, il ne doit pas réussir. Dis-moi, je crois que je n'ai pas réussi à la khater. Donc, la bête, اسمعوا فينا اسألوا روحكم السؤال هذا. N'importe quoi تحبوا تعملوه في حياتكم، اسأل روحك علاش أنا ما خلطلوش الأوبجيكتيف هذاك. وتترى مخك مش يبدا يجيب لك في الإكسكيوز، خاطر هذا البريز دو كونسيونس. البريز دو كونسيونس تجيك تبدا تحكي مع روحك ما تتسائل. مثلا مشيت لونترفيو ما قبلوكش. Ils t'ont dit non, ils l'ont refusé, قالوا لك لا وكل شيء. اسالهم السؤال، قول علاش ما قبلتونيش؟ مع شكون نجم نحكي مش نعرف علاش ما قبلتونيش. يلزم راهو لي جون ا سوكسي عباد ديما في الكيستيونمون، ديما يحب يعرف شنو هو اللي ناقص، ديما يحب يعرف شنو هو لا بيس دانفورماسيون اللي ناقصته باش يتطور. العباد كي ايشو عندهم هذوك يعيطوا لها ايشيك. لي جون ا سوكسي l'échec n'existe pas, c'est juste des informations manquantes اللي هو يحب ياخذهم. Et c'est là qui crée la différence. C'est que, est-ce que tu es à la recherche, maintenant, j'ai échoué plein de fois, mais le problème, c'est que les حاجات اللي j'ai échoué faire, je les ai réussi. تعلمت وقدمت. Et le sabotage, ou la mécanique du sabotage, elle vient d'une peur. Mais هاش نحكي لكم حكايه مش نورمال، خاطر برشا عباد يحبوا ils réussissent, mais ils ne sont même pas prêts à réussir. شكون يحب ينجح لحظه الساعه؟ خاطر جماعه باش ما يرقدوش. وي صابرين قالت سمو سافوار بوزي لي بون كيستيون. شكون يحب ريالمون ينجح، ريالمون يحب عنده بيج دريم يحب يوصل له؟ خاطر ساعات فما شكون ما عندوش، فما يقول مانيش حاضر، مش شكون بالرسمي من اللي تبعوا فينا عنده بيج دريم يحب ينجح فيه. وما خليه يطبقوا لي زيكزارسيس معانا معناها. سينو خلينا نسكروا اللايف. كان فما حد عنده بيج دريم ولا يحب ينجح خلينا نسكروا اللايف. شكون عنده وي موا Ok. Wow, ou les Alwen, ce qui est intéressant, elle est barcha bête, plus que sur toute la planète. Ils ont un big dream. Mais moi, je le ils vont réussir le big dream terre. Allez, est-ce que le big dream terre, tu es vraiment prête ou prêt à l'accomplir? C'est une décision qui se prend. برشا عباد يجيوني عندهم راهو موتيفاسيون مش نورمال، دوب ما ينجحوا يهقوا. ils sont pas prêts, ils sont pas prêts à récolter. صحيح. فهمت نقصد؟ donc ils font les étapes où ils commencent. dès qu'ils commencent à réussir ils sont pas prêts. علاش؟ على خاطر l'image اللي هما عندهم على رواحهم n'est pas en cohérence مع le succès qu'ils sont en train d'avoir. وعلى ذيك la deuxième place اللي اسمها l'art du bonheur, l'art de soi, l'art de se connaître, l'art de travailler sur soi. تبدا من اليوم من توا لازمك تملى روحك avec les habitudes saines de vie, avec la gratitude, avec تفهم انت لوين ماشي وعلاش ماشي الغادي, et travailler sur ces petits blocages كل يوم. Et ça développe un entrepreneur à succès. Oui. وي كل يوم يا جماعه معناها هي خدمه كيما تقعد باش تفطر فطور صباح فطور نص نهار فطور، تقعد وحدك تفيريفي اسكو انت ماشي في الطريق الصحيح، افكارك الساعه مريقلين والا قاعد فما الهامستير قاعد يدور. وي جماعه ناشطين سي بون، فما برشا عندهم بيجرين وسي امبورطون خاطر يقول لك فما je suis intéressé à réussir, voilà je vais essayer de réussir, voilà je vais faire de mon mieux. C'est que, écoute, ça c'est la mentalité de l'échec. Juste pour que me l'eau. Tu as l'intention de réussir. C'est حاجة مأكدة. Mais شيلها déjà. Tu n'as pas l'intention. اختار. خاطر à un moment donné واحد يقول لك برش تقول لي je vais faire de mon mieux. تنحاول. كان حبوا je vais faire de mon mieux. Je suis pas certaine ولا كان les opportunités تحلوا. Les opportunités ما يتحلوش الا ما انت تحلهم. Et je pense حتى في الدومين نتاعك c'est important معناتها à un moment donné il faut forcer quelque chose, créer des opportunités. وي هي البروبليم ديجا كما قلت انت الديتاي هذا بالذات سيرتو كي بديت اون 2016 في الديجيتال ماركتينغ، عملت شونجمون كارير خاطر دو باس كنت
في حاجه اخرى. كانوا برشا معاي طالعين في الفاي، عرفت كي نخزر اليوم، عرفت احنا الساعه في تونس سوا ديزون لي زيكسبير ديجيتال ماركتينغ يتعدوا بالصوابع ما يفوتوش 10 معناها، فهمت؟ فما برشا اخرين كانوا ماشيين. من بعد نسالك السؤال نقول اخي علاش؟ من بعد كي نجي نشوف نلقاهم اللي الخمس سنين الساعه تعديو غابيدمون. تلقاني توا في البيرو نسهر، عرفت الليالي كلي نوي بلونش، واحد تلمون مركز على لوبجيكتيف ما يحسبهمش، يقوم الصباح صباح بكري يسهر مخر ما يخممش فيهم. هذوكم ديجا ان بو ديزانديس اللي اسكو انت اونجاجي فريمون مع اللي باش مع الحاجه اللي تحب تعملها والا لا. فما برشا مش في بالهم سي بون اونتربرونيا، عرفت تقراو شويه كتب، فهمتك اللايف ستايل نتاع الانتربرونور، فواياجات والكل يمشي في باله تاك سي بون معناها وليت انتربرونور من غد باش نبدا فواياجات وكراهم اكسيتيرا، وينساو اهم حاجه هي اللي كنت تحكي عليها انت اسامه، اللي هو اذا ريالمون ماكش فريمون عندك لانتونسيون باش تنجح في الحاجه هذيك راك ما تنجمش. علاش؟ خاطر من جهه انتربرونور نقولها لك معناها بتات حتى انت راك تعرضت لها سيرتو البرا، برشا يقولوا البرا اسهل، اون رياليتي البرا ماهيش اسهل. مره فاتت عجبتني في كلمه كي قلت فماش حاجه اسمها سوفت سكيلز، هذوكم دي سكيلز نيسيسيري هذيكم ربي معناها ديجا باش تفهم ديجا السبري وين معناها البرا في الخارج عندهم هذوكم سي انديسبونسابل، في تونس مازال يسميهم سوفت سكيلز. وساعات هذيك علاش تسمع الناس يقول لك ليه البرا نجم ننجح، وانا نقول لهم ليه امبوسيبل في تونس جو دونفون معناها اذا ما نجحتش في تونس ما تنجمش البرا، خاطر البرا سي انديسبونسابل الحكايه هذيك. اكزاكتومون البوا هذيك تبدا ناقصه سير كلنا تعدينا بصعوبات، انت قلتها ديجا تعديت ديزيشيك مي هاك مازال تشد روحك ومازال تتقدم وسا افونس اكسيتيرا. دونك اذا ما عندكش لانتونسيون ريال معناها اللي هي تبدا اسال روحك ريالمون تحب. اكزاكتومون وكان فما كونساي نجم نعطيه اللي يسمعوا فينا الكل، سي في دي زيرور وفي لي ماتنون. تو نحبك تغلط، اليوم نحبك تغلط، اليوم نحبك تهز التليفون. خاطر برشا يقول لك ديما جو سوي با انكور بري، نحضر، يقعد حياته كامله يحضر الحاجه عمرها ما خاطر لا لوا دو لونيفير سي دو بروندر دي اكسيون كريي ان مومنتوم. انا مثلا قبل نحل الكلينيك نتاعي ونبدا نكونتاكت في لي زونتربريز، كان انا خممت اوكي لازم نحضر كونفيرونس بارفيت باش من بعد كي لونتربريز تقبلني نجم نبدا بريباري. صدمت، je m'en foutais, j'avais même pas de secrétaire, j'avais même pas d'équipe, j'avais même pas de bureau. L'entreprise تطلبني نعدي تليفون لامي وامي نقول لها احسب روحك سكرتير. مش نوريك à quel point je m'en foutais. وديك que les entreprises يعيطوا لي يخلوني بروفيسيونيل وكل شيء، وقتها حضرت الماتيريال راهو يحضر. كي تبدا انت وقتها tu prends des actions quand tu mets كل شيء au bout de la ligne. Donc mon conseil, do mistakes and do them now, make them now. توا الاغلاط تعملهم، مش غدوه مش بعد غدوه، توا تخرج وتكلم وتقول اوكي انا نحب نعمل هكا، تكلم البنك تخربها الدنيا. Et tu vas voir petit à petit ça عقده مش تتحل شوي، تقول اوكي c'est pas aussi difficile que ça, c'est rien. Ok, je vais commencer. وي بارفي. وهذه سيرتو اي حد يحب يحل بروجي كيما قال لكم اسامه، اصدق في مخك يا خويا البيرسون هذاك نحب كونتاكتيه، خلي يقول لك لا. ومنا باش نجيك ديجا للبور الكبيره على الاخر، هي البور نتاع الروجي عند الجماعه. نحب نكلمه وكي يقول لي لا نحب نكلمه يقول لي لا، نحب نمشي للبنك ناخذ قرض وكي يقول لي لا. السوجي بسيكولوجي غانيون بور لي زونتربرونور، للناس اللي تحب تحل دي بروجي ولا تحب تعمل بزنس اون ليني ولا حتى مش اون ليني ولا عندهم دي بروجي. معنا اسامه اليوم اكسبير في الدومين اللي قاعدين نفرقوا فيك لي بلوكاج انترن اللي يتعرضوا لهم لي زونتربرونور. دونك اسامه دونك البروبليم نتاع البور من الروجي اللي هو ميم با ضرب. دونك انت ديجا مشيت لها وحدك. برشا ناس يحب يكونتاكتي الكليون اكس، يحب يمشي للبنك، يحب يمشي للانفستيسور ما باش يطلب دي فون، في مخه هو داخل يحب اوكي وباش يعمل هيك باش يصلب، اما يقول لك اوكي قول لي لا. والمشكله وين؟ انه الفاز هذيك وحدها تخليه بلوك، يعمل ستوب. وهما زوج حاجات، يبداو العباد خايفين من لا، يقول لك خايف لا يقول لي لا، مي زاد هما خايفين من الاي، زاد
خايفين الاخر يقبل، خاطر كي يقبل اوكي شنو هو ليتاب اللي بعد؟ زعما انا جو سوي اسي بيان، مش زعما نجم، زعما يقبلوني، زعما يحبوني، زعما دونك la peur du rejet ça détruit pas juste في البزنس، ça détruit la vie d'une personne. العباد اللي خايفين من الرجاء نحب نقول لكم حاجه، انا ذي تساعدني برشا. العالم امبوله، نحبك تفشها الامبوله اوكي، وانت العباد اللي خايفين من الرجاء عاطين برشا امبورتونس لرواحهم زاد، يبخن كل شيء بيرسونيل، اي حاجه تجرى كاينها ضربتهم هما. Alors que tu dois être capable, tu crées autour de toi cette capacité de dire je prends des actions indépendamment du résultat. La prise d'action, ça ne dépend pas du résultat. Tu ne vas pas prendre l'action pour avoir un résultat. Tu prends une action juste pour prendre une action. Oui. L'arbitre dit l'action. Il dit non, l'entrepreneur, il doit être capable de penser l'action, c'est le résultat en soi. Déjà, l'action, c'est le résultat. Tu as accompli quelque chose. Allez, tu prends des actions. Tu prends des actions كأنك أنت عندك puzzle. البازل هذا تحب تاخذ les morceaux نتاعو مش تحطه. مع كل action مش تاخذ une pièce du puzzle. فما un puzzle qui s'appelle savoir-faire ou فما un puzzle qui s'appelle savoir-être. فما عباد ماهمش باش يقبلوك على خاطرك tu ne sais pas comment te comporter. ماكش قوي في les relations humaines. لازمك تحسن الكوميونيكاسيون تاعك، لازم تحسن كيفاش تحكي بالفرنسي، لازمك تحسن الاكسبرتيز نتاعك. وفما savoir faire. savoir faire, il faut que tu apprennes مثلا des trucs مثلا في البزنس نتاعك t'as pas des cartes visites ولا tu n'as pas un site web ولا tu n'as pas les informations nécessaires على les réseaux sociaux نتاعك، ما عندكش crédibilité على les réseaux sociaux. Donc dès que انت تاخذ action, le résultat, ce n'est pas aïe ou l'allé. Le résultat, c'est une pièce d'information. Est-ce que j'ai appris ou l'allé? وقتها المونتاليتي نتاعك تتبدل la manière كيفاش tu perçois les choses. انا نحكي ديما على البيرسيبسيون، هي لا كاليتي نتاع العيشه نتاعك ديبون ديما من الكاليتي نتاع البيرسيبسيون على العيشه نتاعك. كان انت tu as cette capacité انك كلمه échec ou réussite لوح. Pour toi أي حاجة تعملها c'est une réussite. Exactement. أي خطوة تعملها c'est une réussite. Oui. أي ولا اللي هو قال لك ليه نحب وقت تقول أوكي علاش قال لي ليه نحب تفرح. أوكي مش نتعلم حاجة أنا توا علاش قال لي ليه خويا علاش قلت لي ليه نحب نتعلم pour mon développement personnel. وسي فو خاطر عندي دي كليون يجيوني يبكيوا لي personne ne les a acceptés. قلت لهم اوكي تحضر توا ايميل وتبعثوا لهذوما العباد الكل، وفي الايميل تقول ميرسي بور فوتر ريبونس يعيشك juste pour mon développement personnel et pour mon futur cheminement. علاش قلتوا لي ليه؟ علاش ما قبلتونيش؟ ولا 90% يلقاو خدمه ابخي الايميل هذاك. صحيح وي اكزاكتومون. برشا ما يطلبوش الفيدباك. انا بيرسونيلمون كنت نعملو اون طون ريال، نحكي مع الكليون يقول لي نو جو سوي با انتريسي، واني خارج نقول له جوست بلي دي كيستيون، نقول له باش نلقاو اصحاب احنا جوست نحب نعرف علاش، وبرا قلت لي فهمت اكزاكتومون تيلمون انا بريسي التروك. عرفت يقول لي اسمعني الحق راك حسيتك الصغير وماكش مقنع معناها، فهمت؟ فما شكون يقولها لك ديريكتومون، قلت يخدم شويه حسن شويه فازيد. ساعات قبل انا زاد في الديماراج كانوا عندي لي فوت دوغتوغراف عاد ما تحكيش، عرفت؟ خاطر دو باز انفورماتيسيان تحكيش جمله نخدم عادي ميدسان. وقتها عملت دو كلينيك في الساحل تعاملت معاهم الزوز، ماك تعرف انت ميدسان في الفرنسي كابتيها من بعيد. عرفت المو يحكيو معايا كلمه فوق وين مفجوع، مازلت في الديماراج نتاعي عرفت. اما قاعد عندك الرفليكس قلت لي خارج في كل حال لازمني نعرف علاش. مجرد انه خذيتك الفيدباك من بعد عاودوا كونتاكتي هما قالوا لي ديفلوبي ان بو الحكايه، كونتاكتينا ا تو مومون اوني بخي باش نتعاملوا معاك. جيست باش تفهموا راهو دحيها من مخك، جيست باسي ا لاكسيون. وكيما قال لك اسامه بدل الرفليكس الصغرون، الريزولتا ماهيش اي ولا لا. فرانشمون برافو على الاستيس.
جماعه موجودين، شكون قاعد يستفاد من اللايف؟ شكون؟ خلينا نشوفوا الساعه جماعه، مالكش رقدوا. شكون قاعد يستفاد من لي زاستيس وباش يطبقهم سيرتو؟ اللي باش يطبق لي زاستيس يكتب جو مونجاج ابليكي لي زاستيس نتاع سي. خلينا نراو شكون ريالمون باش يطبق ريال. خلينا اي كونكري كونكري، ندخلوا في الكونكري. اللي باش يطبق ريالمون ابارتير من غدوه. بون كان اوس باش يقول لك ابارتير من اليوم، المثال شو يقول لك ابارتير من غدوه. فماش غدوه، شنو غدوه؟ نحبك تحلم بالحكايات هذوما. ولاو سي انكرويابل، خاطر ديك انت تعمر مخك. هو شنو لا réussite déjà c'est une illusion. L'échec c'est une illusion. خاطر déjà العباد الكل elle a réussi. تبدا انت من باز tu as réussi. اوكي. اما كل ليه مش يهزك ان جور الاي، يلزمك تسمع ليه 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 ليه، والنهار مش تسمع اي سي لا كو سي اون بلو غروند ريوسيت. فهمت؟ معناتها المونتاليتي كي نحكيو انتربرونور نحن سي كو ان فات قبل ما تبدا البروسيسوس دو بريز داكسيون وتدخل في الميكانيك، معناتها فريمون لا ميكانيك دو لونتربرونيا ولا دو بيلدي تا بيزنس، نحبك تسال روحك السؤال qui devrais-je devenir à l'obtention de cet objectif. مثلا disons انا نرى روحي اقوى كوتش في العالم، كوتش افريكان والدنيا، سي اون دو مي فيزيون مثلا. نقعد توا ما بيني وبين روحي ونقول مش نولي انا الانسان هذاك كي اوبتونو تو سي ريزولتا، لازمني نولي كيفاش نحكي، كيفاش نتعامل، كيفاش نغزر، الانتلكت نتاعي كيفاش، الخدمه اللي نعملها على روحي كيفاش، كي نقوم الصباح شنو نعمل. ديكو انا نركب في البيرسوناج هذاك من توا، je vais commencer déjà à attirer à travers mes actions toutes les choses اللي le meilleur coach au monde va faire. Jusqu'à ce que petit à petit بعد عام تقف تاخذ الجورنال نتاعك وتغزر انا كنت غادي خاطر ماكش مش تفيق راهو بالسكسي. دي فوا انا نقوم نبكي نغزر لي زوبجيكتيف نتاعي قبل تالمون جي لا غراتيتود، خاطر العباد تنسى وين كانوا. وتغزر نغزر للجورنال نقوم نبكي نقول انا ان دو مي غاف قبل، ان دو مي غاف عندي سيت ويب ريف عندي انا حاجه كبيره برشا. ان دو مي غاف انا نهار نكوتشي عبد يجي يخلصني مش نكوتشي. Mais maintenant, comme je prends ça pour acquis, un peu. كان عرفني قبل راك عملت لك سيت ويب فور فري يا بوس، كان عرفني قبل. تو عندك بلوج ديجا. ديجا اليوم هو كرياسيون سيت ويب ما يتطلبش انفورماتيسيان اكسيتيرا، فما دي زوتي ساهلين على الاخر. اكزاكتومون وي سي فري سي فري. اكزاكتومون. برافو اوس. دونك برشا وي باش نسجلوه اللايف يا جماعه، باش نسجلوه اللايف. دونك اكزرسيس يا سيدي، بما ان دو زونتربرونور لان مش باش نخليكم تتفرجوا كيف. دونك اوس قال لك الفيزيون باش يولي اقوى كوتش في العالم. الفيزيون تاعي اقوى ديجيتال ماركتور في العالم يعني بيرسونيلمون. حطوا لنا انتم كل واحد شنو هو الفيزيون تاعو. وموا تفكرها اليوم لو 5 مارس 2021 قول حطيت الفيزيون تاعي في اللايف مع الجماعه وحاول نوتيها. بيان سور من بعد لازمكم تعمل لي زاكسيون لازمين، مي او موا خلينا ناخذوا فكره على الفيزيون. سي امبورطون كما قلت انت، معناتها دافوار ان غاف كبير، حاجه اللي تشالنجيك، حاجه كي تقوم انت في الصباح وتبدا نهارك، حاجه كي تكسيت. اكزاكتومون. فهمت؟ وي اقوى ستيليست، اقوى فوتوغراف، نحل بروجي. او باهي باهي جماعه. اي اما توا نحب العباد هذوما اللي قالوا اقوى اقوى اقوى، فاش قاعدين تعملوا باش توليوا اقوى؟ اي سي لا اللي الفرستراسيون شويه مش تجي للعبد. خاطر سهله كلمه اقوى اقوى سهله، اما ورا الاقوى ذيك شنو هو انت علاش علاش تحب تولي اقوى؟ اسكو سي بور طون ايغو؟ اسكو خاطرك انت تحب العباد يراوك كوم اون بيرسون امبورطونت؟ ça c'est pas c'est faible quand même. ولا tu le fais خاطر tu veux contribuer، تحب تفرح العباد، خاطر اقوى سورس تجي من الكونتريبيسيون. اكزاكتومون
Oui. مش معناتها مش تنفخ ليجو نتاعك نحب نولي اقوى فوتوغراف على خاطرك هيك نحب نقولها اي اما علاش Oui, تجاوب العلاش ومن بعد يجيك الكيفاش. le pourquoi, oui, le pourquoi. D'ailleurs, déjà preuve الجماعة باش نوريكم اللي الديتاي هذا تو صعطاك الديتاي صدقني في بلاصة أخرى نخليك تفكترهم $1000 على الفازابيلي. خاطر هي مود دو في مي اون رياليتي لو كان تمبليكيها في البيزنس سا شونج تو. في بالك الديماراج نتاعي شو عملت 2 ans فورمي في الديجيتال ماركتينغ انستغرام فيسبوك سبونسورينغ جراتويتمون 2 ans. عرفت تلقاني في لي زيفينمون بور لي زيتيديون لي زيسباس نتاع الادارات وين ما يفورميو دي زونتربرونور 2 ans جو فورم جراتويتمون. عرفت تيلمون ماخذ بليزير اللي اليوم ريالمون سواء عندي سوشيال ميديا ولا ما عنديش خدمتي ما تطيحش على خاطر ساعات هيك وانت قاعد يعاود يكونتاكتيك حد يقول لك راهو فما فلان ريكوموندي اور انت نهارتها ما كنتش معناها عرفت انت تقول ساعات تخزر تالي وين كنت والله يعني وقتها افيك بليزير وتعمل فيها. دونك يا جماعه الكونتريبيسيون اللي كان يحكي عليها اوس لكن دخلها في المود دو في نتاعك ريالمون. اذا كان عندك بيزنس راهي بالرسمي تعمل لك هيك الاكسبلوزيون توتال. كان تدخل كونتريبيسيون في اللي دايور معناها اوترومون سو كيل فو فير انه لو بروجي نتاعك باغمي لي بوركوا لازم تكون فما بارتي كونتريبيسيون. اكزاكتومون. شوف وين لونغ فما شكون يحب يعمل كونتريبيسيون بار ارجون، فما شكون يعمل كونتريبيسيون انه يعطي انفورماسيون، شكون يعمل اكومبانيومون. لوج وين لونغ دو كونتريبيسيون مي بوركوا هذه مهمه على الاخر. دايوغ باغمي ما نسميهاش ايرور مي اللي خلاني افونسيت لونتربريز نتاعي من الاول البوركوا نتاعي كانت سهله على الاخر، ما كانش فلوس. دوبا تخرجت حسبتها حسبه وقتها قلت تو باش تخرج يا وين باك بلس 5 انفورماتيك باش يخلصوك 500,000 والوحيد في معناها الولاد الوحيد في الفامي والفامي مع فينونسيرمون سي با لو توب دونك لازمني نرجع لهم كمان معناها ان بو نعمل لهم ان بو كونفور. كنت 500,000 هذه ما تعمل لهمش كونفور. دونك يا الوين شنو هو الحلول اللي موجوده؟ انتربرونيا اصدر في الانتربرونيا كيما كنت تحكي انت تيلمون ما فماش شوا فماش تستنى في الوي والنو. كانوا لي دو ريزون تاعي سامبل على الاخر انه ديفلوبي روحي لو ماكسيموم وانه نصنع ما يكفي معناها نطور لونتربريز ما يكفي باش نجم نعاون بها الفامي. كانوا هذوما لي دو بوركوا اللي هي ان سارتان مومون حققت لي الهدف مي يبدا ان بو ليميتي خاطر كان لاحظته هي ديجا هذاك علاش نسميها ايرور توا خاطر الكونتريبيسيون لازمها تكون اكبر برشا من انك تربطها جوست بالفامي. في اللحظه اللي بديت نديكلونشي انه نون الكونتريبيسيون تاعي نحب نعاون لو ماكسيموم اي بيرسون يحب يعمل بيزنس يحب يحل بروجي يحب كذا عرفتك اللي كاينك نزلت على بوطون وسا شونج تو معناها. دونك سوجي بوركوا امبورطون على الاخر يا جماعه. اكزاكتومون وهما العباد يحبوا يعيشوا سي امبورطون اللي قلته خاطر برشا يحبوا يعيشوا في l'abondance dans les relations, l'abondance financière. Mais pour être dans l'abondance, لازمك انت تكون plein d'abondance زاد. Et c'est ça le truc, c'est que برشا مثلا يجيوني يقول لي اي ما فما برشا كومبيتيسيون ونخاف مع الكومبيتيسيون هذيا وكل شيء. ولا واحد يقول لي مي كاسكو تو في مع الكومبيتيسيون ما تخافش من الكومبيتيسيون. نقول لهم فما اوس بركه هو انا. معناتها ما فماش واحد اخر كيفي. دونك انت تسمع فيا ما فماش برشا كيفك، انت الوحيد. فماش اللي عنده خشمك، اللي عنده عينك عينيك بالضبط، اللي عنده نفس الشعر نتاعك، اللي عنده نفس الباسي نتاعك، اللي عنده نفس الفيكو نتاعك. tu es unique. tu es unique. واليونيكتي نتاعك انت وحدك معناتها ما عندكش كومبيتيسيون، انت الوحيد وحيده. tu vas innover. والكومبيتيسيون نتاعك اللي انت خايف منها لهالدرجه هذوكم صحابك. هذوكم اعز عباد تحط اليد في اليد معاهم. كان هما يحبوا يدزوك ولا ما ندخلش في اللعبه هذيك. كونتي هما يفون ريوسير تصفق لهم. كان يحبوا دي كونساي تعطيهم لي كونساي خاطرك انت تي دون لابوندونس. والعباد اللي يخموا هكا اللي عندهم المونتاليتي هكا سي لي جون كي فون ريوسير لو بلوس. بارفي. هذه نجي ديما كيستيون نسالوا دوبا ندخل عرفت من الربع ساعه الاولى في لي فورماسيون لوبجيكتيف وكاين بعد شنو اكثر حاجه معطلتكم؟ الكونكورونس.
عرفت ديجا عملنا تفهموها يا جماعه، راهي ريت كي راهي مايند سيت اسبري، معناها عرفتك اللي انت راك ماشي في الطريق ماهوش هو معناها معناها ريت اوسي قال لك اللي في السيكتور نتاعك كلهم اصحابك سواء بالباهي، خاطر حتى الخايب راهو يفيد فيك انديريكتومون، جوست انت ما تدخلش في اللعبه كما قال لك، مي الباهي تو ساعات تعملوا بيزنس مع بعضكم. مي اكزاكتومون اللي عنده في مخه الاسبري نتاع الكونكورونس من توا يبدا يخدم عليها وينحيها. وساعات الجماعه اللي يعملوا في بزنس اون لين يجيوني على انستغرام يقول لي كونكورونس كيما انت تحكي. لونيسيتي راهو ساعات فرانشمون من عند ربي، راهو انه كل بيرسون اونيك، زوز دو بيرسون فرد سيكتور، معناها سيبوزي احنا زوز توا يا عيني في الديفلوبمون بيرسونيل ولا او زاده في الديجيتال ماركتينغ، زوز نحكيو زوز سافا، زوز نمتر زوز كومبيتون، سوف كو فما بيرسون باش يرتاح الوز، فما بيرسون باش يرتاح العلوية، رغم انه زوز اوكي اون في الميم شوز. هذيك غادي لونيسيتي ساعات تحسوا الدون دو ديو، جوست لازمك انت تمن بيه ريالمون. il suffit عملت كليك راهي ما فماش كونكورونس اون رياليتي، سيرتو اليوم في الاون لين فما 7 مليار اتر هيومان، يا ربيش تعرفهم الكل، معناها باش تقول لي تحكي على الكونكورونس. اي t'as raison. هو سورتو سي امبورتون اللي قلتوا علوان اللي توا في السوسيتي نتاعنا سي فري فما الكونكورونس فما اكثر، على خاطر العباد الكل عندهم اكسي. دونك قبل كانوا 10 كيفك، توا تلقى مليار كيفك يعملوا في نفس الحكايه. تكومبخون؟ وتخوف في الفازه من الاول، تقول واو اوكي سا في بور، مي نو سا فو دير كو انت تدخل ان كونكورونس مع نفسك، تقول لا ميور فيرسيون دو موا كيفاش، شنو هو لازمني نعمل، شنو هي الفيرسيون لا ميور فيرسيون دو موا. وغلطه اكبر غلطه تتعمل عند لا بلوبار دي زونتربرونور، وراو يجيوني دي شيف دونتربريز ما عادش يعرفوا قداش عندهم فلوس، تلمو عندهم فلوس، dépression, suicidaire, il n'a plus envie de vivre, voilà, il n'a plus envie de vivre. يجي ونعبد vraiment KO. علاش؟ على خاطر ils ont maîtrisé le succès, ils ont maîtrisé la mécanique du succès, mais ils n'ont pas maîtrisé l'art du bonheur. Ou l'art du bonheur, c'est fondamental. انك توا وانت تقدم في السكسي نتاعك tu travailles sur toi. Tu travailles sur toi, c'est que tu crées une balance de vie. برشا des entrepreneurs يحطوا القوه نتاعهم الكل في الخدمه، في الاخر يلقى روحه وعائلته صغار وكبروا ما عادش وقت معاهم. il va trouver في الاخر اللي il n'arrive pas à créer des relations stables. il va trouver في الاخر il a raté plein de moments في حياته اللي بدنوا ما تلاقيش بدنوا. donc essaye وانت في الغد de succès, et ça c'est le vrai entrepreneur indien, انك tu gardes une balance de vie complète. tu t'occupes de toi, tu عندك la famille تاعك، عندك كل حاجه في وقتها، et ça va accélérer ton succès. في السوجي هذا بالذات خاطر اني بيرسونيلمون جاريف با بيتيتر كيما برشا، مي جاريف با انه نعمل اكيليبر. نعمل 3 شهور سبور انورميمون، من بعد نمشي نرجع نشد البيرو 6 شهور اخرين ليل ونهار خدمه. بون تو سكي فامي ريلاسيون اوكي، ديما عندي شاك بيرسون ديما فما يمشي نفيدو يمشي يفيدني، وهذاك انفستيسمون معناها انفستيسمون ريلاسيونيل، دونك هذاك ما عنديش بروبليم فيه. مي البروبليم تاع فاصل انك تيكيليبري شنو هو تقول انت التخويك اللي تخليك تقول نو يلزمني نوقف الخدمه باش نمشي نعمل هذاك، لا يلزمني نوقف هذيك. شنو هو اي t'as tout à fait raison. En fait انت الفالور نتاعك بروميير ظاهره c'est le travail. Tu es motivé par le travail, ok? Et c'est très important, tu as cette motivation. De un, لازم واحد يفهم اللي المخ نتاع الانسان ما ينجمش يقعد performant في حاجه برك pendant une longue période. ما لازمك تقص pour être performant على الاخر في الخدمه. Donc puisque انت motivé بالخدمه، le fait انك تتلهي بدنك comment ça va t'aider pour performer encore mieux في الخدمه. d'accord. فهمت فهمت شنو نقصد؟ وي Donc en fait انا مثلا نعطيكم اكزامبل، انا مثلا une de mes forces c'est
كما قلت في les conférences, في les séminaires. J'aime ça transformer la vie des gens. J'aime ça vraiment avoir cet impact, cette contribution. Pour moi, le plus je travaille sur moi et le plus que je peux être un modèle pour d'autres. مش هما يلقاو طريقهم زاد. Ça c'est important. اما حتى انا كي وقفت السبور مثلا خاطر كنت جوار دو تنس بروفيسيونيل قبل نمشي للجيم ونخدم وكل على خاطر عندي اوبجيكتيف في التنس. كي وقفت التنس توا عندي تو سكي كارير تو سكي ترافاي وكل شيء. لقيت جدا ديفيكولتي معناتها دي فوا نلقى روحي نجم نعدي نهار كامل نقرا في كتب خاطر كتب سي غوليا مون ترافاي. نعدي نهار كامل نحضر في دي سيمينار نعمل جو خاطر سي غوليي à qu'est-ce que je veux faire. نحضر في des programmes d'entraînement ou نعمل des lives. Pour moi c'est relié à mon travail. انا اللي فين sport وكل ça fait quoi. من بعد لقيت في روحي قلت comment le sport peut m'aider à obtenir mon objectif plus rapidement. Donc je vais avoir plus d'énergie بالsport. تصور نبدا في سيمينار ونبدا كرشي قدامي شو مش يقولوا عليا العباد يقولوا كذا يحكي بيانات وكل وهو مش لاهي ببدنه طوخ وليت موتيفي بالسبور ترجع وجي بخي لو طون سكرت عيني جو مشي ميم فيزواليزي كرشي قدامي وانا نعمل في كونفيرونس معناتها سي اون دو مي فوبي دونك اسيي العباد معناتها انا نستعمل ديما لو كونسيبت دو لا دولور زاده مش جو كري لا موتيفاسيون. برشا عباد يجيوني يخرجوا يجريوا معناتها عندي اي عبد جاني يحب يوقف السيجارات في سيونس نوقف علاش؟ اما يخرج يبكي يكره حاجه اسمها سيجارات يكره حاجه اسمها سيجارات. مي سا سي كوم سا كو لو سيرفو il crée la motivation ou dopamine elle crée le plaisir. Donc il faut savoir gérer ça et c'est là que j'ai pu installer toutes les habitudes. Le sport اي حاجه اللي نحسها n'est pas reliée مع l'objectif نتاعي ندخلها. Je crée des connexions. Bravo, franchement bravo. L'astuce دي كوزا الفي رباطهم parfait. Donc جماعة الكل اللي عنده ما يعملش سبور يتكيف الناس الكل تمشي تنجيزة الأوس من بعد تقلقوا باش تخرجوا تبكيوا كما قال لك عم تتنحى لافيتود. C'est intéressant خاطر راهو chaque entrepreneur ولا entrepreneuse معناتها l'important اللي في حياتهم انهم ديما ils gardent à l'esprit leur santé mentale. Surtout توا في العالم نتاعنا ils ont besoin aussi des gens في الكومبيتونس نتاعك. انا توا je commence à me baigner dans ça. فهمت tout ce qui est digital, tout ce qui est marketing parce que là c'est عالم اخر فهمت qui sort un peu de mon expertise. Un peu aussi. Ça va. Donc, mais c'est ça. Donc, ils خاطر يجيوني معناتها العباد اللي عندهم فلوس oui mais des CEO d'entreprise وكل يجيوني ويقول لي اوكي je veux des consultations à vie يقول لي une fois par mois نجيك pour 2 heures حط لي البلاصه نتاعي هذيك نتاعي. Et là tu comprends اوكي يلعب في نيفو اخر الانسان هذا. فهمت نقصد؟ il prend au sérieux tellement il prend au sérieux اللي عنده بودجي لبدنه عنده بودجي للسونتي نتاعو عنده بودجي للماركتينغ نتاعو عنده بودجي لكل سفير دو في نتاعو. Donc le temps le plus que tu vas sauver du temps le mieux c'est اش معناتها؟ معناتها كان عندك انت حاجه قويه ولا قوي فيها مثلا جاني راجل قوي على الاخر في تو سكي tout ce qui est معناتها في البورص في الانفستيسمون وكل شيء اوكي. اما عنده une grosse faiblesse في tout ce qui est organisation ou jusqu'à maintenant il n'a pas pu réussir على خاطر ياخذ des cours d'organisation يعمل هكا ويحاول pour améliorer l'organisation il n'a jamais réussi. هذايا غلط معناتها ما حطش الانرجي نتاعو الكل في القوه نتاعو. il s'est dispersé. Tu ne peux pas tout maîtriser. فما des experts يجيو يساعدوك. Donc dès que انا قلت له اوكي قداش فلوس عندك مش تخلص عبد يجي يساعدك في l'organisation. Il a engagé quelqu'un يتلهي له بالorganisation et طلع كيفاش.
انك تحكي عليا خاطر اني لندي تبدا معايا الاسيستونت نتاعي اللي هذاك هدفها قلت لي ضغط بديت ندخل فيها بعضها دونك قلت صاي اذا ما تونجاجيش بالفاسون في امبوسيبل معناها دونك سي بون معناها Exactement. Exactement. Et là, c'est la première chose que j'ai fait. Le premier investissement, j'avais même pas assez d'argent. Le roh. Ou déjà, j'ai engagé une secrétaire. Parfait. Et c'est incroyable, la loi de l'énergie ou de l'univers, le fait que tu prends ce risque, ou le fait que ça se crée un balancier, c'est un balancier qui se crée autour de toi. Walmart, les grandes entreprises ont des balanciers qui transurfing. Transurfing, il y a l'énergie que tu crées autour de toi. Le plus, et le plus, et le plus ça devient difficile. C'est très difficile. Donc, j'ai pris la secrétaire, les clients, les consultations, les emails, كل شيء. توا عندي عبد réseaux sociaux. عبدت لي يقول لي اوكي عندك دي ميساج هذوما امبورطون اللي تا وتوا عندي واحد بور لي فيديو كل مره جانفيستي حتى كان ما يقعدليش فلوس الروحي راه. وي وي او موا انا عندي الوقت مش نعمل الحاجات اللي نقوي فيهم. شنو هما؟ نحضر لي بروغرام تاعي، نحضر لي سيمينار نتاعي، نساعد لي كليون افيك اون بيل انرجي، نعمل السبور نتاعي، النوتريسيون نتاعي، الميديتاسيون نتاعي، نتلهي بروحي. مش ديما نقعد لو مايور دون مون دومين. بارفي. هذه الغوسيت دو سوكسي يا جماعه، عطاها لكم سير بلاتو اوس. شكون تعلم حاجات جدد اليوم مثلا؟ خلينا نشوفوا شكون قاعد يستفاد، شكون تعلم حاجات جدد. كل واحد يحط لنا اكثر حاجه فادته في لي زاستيس اللي عطاها لكم اوس قبل ما نعدي لو طون. خلي اوس يشرب يعمل بوز يرتاح شويه. كل واحد يبارتاجي معنا اكثر استيس عجبته اليوم. بكري كابتيت كيستيون، واحد قال كيفاش نكبر الكوميونيتي نتاعي. سيل تو بارتاج لو ماكسيموم دو فالور. حتى اوس حكاها ما تستحقش كومبيتونس في الماركتينغ ولا انستغرام. سي تو بارتاج لو ماكسيموم دو فالور تعمل لك اللي حكيناه اللي هو الكونتريبيسيون، ثم بعد يمشي بشويه بشويه وحده. مي خاطر كي نعملوا لايف هكا سي سور العباد يسمعوا فينا، هو سي هيومان راهو. كي تعطي العبد لانفورماسيون الانسان il se sent redevable. اوكي وسورتو العباد يسمعوا في اللايف هذا ما خلصوش فلوس باش يسمعوا، دونك بوتيتر لانفورماسيون تفقد القيمه نتاعها. سي نورمال. اوكي دونك العباد يسمعوا فينا الكل باش لانفورماسيون هذه تفو لا بروني او سيريو. نحبكم تاخذوا سكرين شوت وتبارتاجيو على ستوري نتاعكم، تاجيو علوان، تاجيوني انا. Ça, c'est une forme de paiement. Littéralement, l'insan, il se sent ديما redevable. Oh, j'ai reçu tellement d'informations, ولا ما عملت حتى شيء. Eh bien, هاك تعمل حاجة. تاخذ سكرين شوت، تبارتاجي اللايف، tu agrandis cette communauté et tu vas faire partie de l'abondance à ce moment-là parce que tu es toujours au partage. Tu partages اللي نفعك تحب وينفع عباد آخرين. Exactement. Et c'est très important ça. Oui, donc نسكل سكرين شوت تاجيو اوس تاجيو علوان، وكان تحبوا بارتاجيو اكثر استيس عجبتكم اون بليس في لي ستوري. دونك نيفر جيف اب. وي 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 جماعه عاملين جو سيدي، برشا قاعدين بارتاجيو في لي زاستيس. جود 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 جود. دونك يا جماعه خذوا سكرين شوت، تاجيو اوس تاجيو علوان وبارتاجيوهم في لي ستوري نتاعكم. احنا تنبارتاجيوهم بعد تاكيد بعد ما نكملوا اللايف. احنا ان شاء الله قاعدين تستفادوا برشا. فما سوجي اخر هو اوس اللي هو مهم على الاخر، اللي هي الرياكسيون تاع الناس. خاطر في البيزنس برشا الحكايه ذي اللي هي الرياكسيون فاس ا لي زيفينمون. باش نحكي لك انكدوت صغيره. خاطر اليوم بار اكزومبل ان بيرو يا لاجونس المستيك طلعت لتونس. بيان سور واحد يقوم 4 تاع الصباح يحضر في روحه وطلع لتونس ماشي غران كونت. عندي انا مي وماشيين غادي باش نعملوا بريزونطاسيون كونكورون سامسونج اون بارونتيز معناها غران تري غران كونت معناها مارشي عرفت اني موتيفي عليه. معناها عندنا جمعه ونص نخدموا، جمعه ونص وحنا نحضروا في البريزونطاسيون لو بنش ماركينغ السوشيال ميديا نتاعهم، السوشيال ميديا الكونكورون.
عرفتك اللي سي بون، عرفت اليوم هيك اللي كل شيء سي بون، عرفتك بعد مجهود طلع لي اليوم ما مشيتش كيما حابين. تسموا غادي وين بديت اصلا نفهم اسكو بالرسمي تبدلت خاطر قبل حد يجيني اون روتار، حد ياني لي رونديفو مثلا في الخط سي بون، عرفت من داخلك الهامستير يبدا يدور. الصباح في لحظه هزيت وشويه رجعت للونسيان هابيتود، عرفت ما مشيتش الريونيون كما عملنا، ومنهم اللي ريسبونسابل من اللي ريسبونسابل اللي لازمين وقتها ما جاش، دونك كل شيء باش يضيع في الماء. دونك واحنا خارجين في لحظه علوين عرفتك اللي شويه الموجه طلعت بعد قلت لا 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 ستوب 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 ستوب. هذه اكثر لي زونتربرونور اون رياليتي، هذه عندهم يصب لي نشر اي ايفينمون ما مشيتش كيما حب، الرياكسيون تاعو ديريكتومون عرفت تمشي للنيجاتيف كل بوزيتيف، معناها الناس ما تفهمش الميساج من لي رياكسيون اوتور. وريتك مره تحكي عليها ديجا التروك هذيا في الكوتي جيستيون ايموسيونيل. دونك اوس كومون فير باش تجيري لي زيفينمون ذوكم بطريقه الصحيحه سوا ديزون اون طونك انتربرونور. en fait هو ما فماش طريقه صحيحه، اما فما un savoir-faire. برشا des entrepreneurs surtout ou c'est des bons entrepreneurs, ok, c'est des control freaks. Pour eux ils veulent contrôler tout, une petite chose ils veulent la contrôler. Eh bien si tu veux réussir dans n'importe quel business, il faut que tu apprennes à faire confiance aux autres, apprendre à vraiment déléguer. Si tu ne délègues jamais les tâches وهذا يتعلمها توا تتعلمها التاش هذه، خاطر اللي ما يحملش يديليغ ولا يحب ديما هو يعمل كل شيء ما تمش تكبر، البالونسيه نتاعك باش يقعد ديما صغير. ديما انت التاش نتاعك تعمل الحاجه اللي انت قوي فيها. انا مثلا توا جو سوي en train de chercher même un manager pour manager الكومباني نتاعي، مش انا المانجر، انا البرودوي. اكزاكتومون وي. برشا عباد يفون سيت ايرور، يسخر روحو مثلا يحب يحل كومباني نتاع فوتوغرافي، يسخر روحو هو السي او مثلا. مي شكون قال لك انت تفهم كومون جيري اتر سي كوا ان سي او؟ راهو سي او خدمه، راهو عبد قرايه باش يولي سي او في البيزنس. دونك سي امبورطون دو سافوار اللي دي فوا il faut que tu sois capable de déléguer les tâches، تعطي العباد الاخرين يعملوا الخدمه. Et si des fois ça ne va pas كما انت تحب عليها، ok, il faut que tu sois capable de انك خاطر ça arrive, mais il faut être clair. Qu'est-ce que tu veux exactement? Ok, la clarté, c'est la première loi de l'entrepreneuriat. Qui تطلب une tâche, tu clarifies les prix, tu clarifies pourquoi, tu clarifies exactement شنو الخدمه اللي تحب عليها. Ok, et انا توا je le fais avec des contrats, je signe exactement. Tu veux une conférence sur ça, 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 ça. Parfait. Ça va être livré. Et c'est important, quand les choses ne vont pas, ok, de chercher, dis-moi, il faut que tu cherches, ok, comment je peux améliorer ce système? Exactement. Comment le système est, je vois défaillance les gens du système est. Est-ce qu'il y a eu un petit manque de communication? Est-ce qu'il y a eu quelque chose qui a permis à l'échec de ce projet? Donc, نرجع ديما les questionnements. Ok, les questionnements نتكلم نحكيو دخلنا توا في relations humaines. Ok, comment agir avec les employés, comment agir avec les autres. Il faut que tu sois capable d'agir avec respect, d'agir انك الاخر تقول له bravo d'avoir essayé, mais j'aimerais que tu répondes à certaines de mes questions. Donc, être spécifique, de voir le positif, qu'est-ce que je pourrais améliorer pour que l'erreur ne se reproduise plus. Et relations humaines, discuter avec les personnes en charge pour pouvoir t'aider à comprendre et pour voir les idées نتاعهم. Des fois, ce n'est pas toi qui vas avoir l'idée. Des fois, Abdelkher, il dit Asma, je pense qu'on devrait la prochaine fois faire ça, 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 ça. Sinon, ça va régler ce problème, ce problème. Donc, tu dois être capable d'écouter ce que les autres vont te dire, d'écouter d'autres experts. Et je pense que la frustration, tu dois la tourner en apprentissage.
الفرستراسيون هذيك اللي جاتك سي ان ميساج هذاك لونيفير بعث لك ميساج الميساج اسمه شنو هو اكسيون كي انت تحس روحك ستريسي شنو هو الميساج ورا ستريس هذاك اكسيون كي انت تحس روحك اون دوت شنو هو الميساج اكسيون كي انت تحس tu as la peur شنو هو الميساج ورا لا بور اكسيون العيشه n'est pas une vie mais غير المومنتوم que tu crées les actions تاعك si tu ne prends pas d'action خاطر في بالك انت تا en ce moment اي انسان في الباهي ولا في النيجاتيف اي انسان قاعد ياخذ des actions ينجموا يكونوا du sabotage de la négativité mais انت هكا ولا تاخذ des actions sinon si tu ne prends pas d'action tu vas mourir l'insan ne peut pas vivre sans action donc اختار شنو هو les actions اللي تحب تاخذهم انت l'engrenage اللي تحب tu développes pour obtenir tes objectifs. J'ai été un peu rapide, j'ai été un peu rapide, mais c'est un système complet ça, sur lequel on parle. بعد هو مسجل اللايف واللي يحب اكثر انفورماسيون نجم يكونتاكتي اوس عندك دي بروغرام داكومبانيمون اوس ودي كوتشي دي فورماسيون وي نعملوا بوز تاع لي طون الجماعه مشاو عملوا كابتور اخرى ومشاو بارتاجيو تلاقيو اوس تلاقيو عنوان وبارتاجيو احسن استيوس عجبتهم من اللايف هذايا احكي لنا شويه على البروغرام نتاعك لو طون جماعه مشاو بارتاجيو تلاقيو في ليستو En fait, كثر ربي كان لي بروغرام عندي اما مازلت ما خرجتهمش دون سونس اللي مازال ما عنديش عباد يقيدوا فيهم وكل شيء. انا قبل كنت كوتش بي ان ال فورماتور في البي ان ال فورماتور في الهيبنوز نفورمي دي كوتش يحبوا يوليو كوتش وكل توا فريمون je suis en train de focaliser sur agrandir l'image نتاعي مش كي نخرج بروغرام اوكي سي اوس اللي خارج البروغرام سي با مش خاطر توا حك راسك خرج بروغرام ما كثر ربي كان لي بروغرام نراف دي كوتش يخرجوا واحد وكل انا جي انفستي entre 50 à 100 000 dollars canadiens et même dollars américains dans l'achat d'autres programmes نعبد اخرين. شريت لي بروغرام تاع توني روبنز جي اشتي لي بروغرام تاع ميل روبنز شريت لي بروغرام تاع جو ديسبنزا مشيت للي سيمينار نتاعهم هذوما بور موا سي ما كومبيتيسيون انديريكت مي سا ريست ما كومبيتيسيون اي جو فولي فوار شنو هو اللي علاش العباد هابله عليهم اكزاكتومون جو فو فيفر ليكسبيريونس جو فو فوار اي ان طون كو نيمبورت كوا في نيمبورت كال دومين il faut que tu investis في تبش العباد الاخرين مش تفهم علاش العبد هذا قوي علاش العبد هذا العباد الكل تحكي عليه et c'est là et même moi ça m'a apaisé قلت ok c'est pas مش حاجات اللي انا فهمت c'est des choses que je connais ok ça m'a apaisé لي ok mais j'ai vu aussi اللي ils ont beaucoup de succès على خاطر زاد عندهم une image déjà donc انا je suis dans ce processus مش نتعرف ce processus pour créer l'image مش نقول العباد شكوني انا pour que العباد تفهمني que راني معناتها je me différencie de plusieurs d'autres personnes على خاطر عندي des qualités معينين et petit à petit dès que je crée cette image c'est là que je نبدا نخرج des programmes mais des programmes solides معناتها كي نقول انا programme de transformation c'est un programme de transformation معناتها c'est quelque chose c'est du solide c'est de la qualité ما الجماعه يستناو اللي بتخرج لي بروغرام نحبهم يستناو شويه نخليهم يستناو شويه باهي ويطيبوا شويه peut-être فما petite astuce les programmes اللي انت normalement vision claire اعمل دي ميني ورك شوب juste pour attirer les gens اللي هما peut-être ينجموا اللي هما انتريسي كيما جماعه تو peut-être يحبوا اكثر شويه peut-être مش حتى اكثر peut-être حتى juste الكلام اللي قلته يحبوا يراو 1 2 3 4 5 6 7 8 peut-être اذا الطلقه عرفت اللي هو نجم يكون غابيد الفي لي دو معناها خاطر سيرمون برشا حاجتهم تو معناها انتريسي على الاخر يقول لك يا خويا جو بي بايي بون مش افي كيما السيد اللي حكيت عليه مي بيتيتر فما شكون اللي بخي انفستير دونك بيتيتر جوست دي ميني ورك شوب اللي ما ياخذولكش وقت مي او مينيموم او موا pour collecter les informations pour recontacter les gens après معناها ميم حتى نجم يكون جروب فيسبوك ولا جروب ميسنجر اكسيتيرا
جوست الجماعه اللي سي بون خاطر انت موتيفيتهم تو قلت لهم الفو بايي تو جماعه سي بون ولاو موتيفي وفهموا الكونسيبت يحبوا يخلصوا اوس جا قال لهم لا اوس لا يا خويا سكرنا الباب هي هو en ce moment il y a eu de la difficulté في مع تونس خاطر تونس فماش دي بايمون انترناسيونال فهمت شنو نقصد زاد فما مسكره من البلاصه هذيك جو بونس pour vraiment libérer فما une grande partie pour libérer l'entrepreneuriat في تونس لازم يكبسوا رواحهم pour développer حاجه اون ليني خاطر انا مثلا توا les clients عندي des clients من تونس mais j'ai dû ouvrir un compte bancaire انا توا في تونس والعباد قاعدين يخلصوا في الكونت بانكير في تونس معناتها ils peuvent pas faire des transferts en ligne من كندا ولا من اي بلاد اخرى je pense avec la Tunisie je pense que Tunisie elle est un peu fermée et ça c'est pas bien je trouve ça doit changer bon je pense نحاربوا على 2010 جست نشتغلوا فكره معناها دونك il faut faire avec وكهو peut-être هذايا جوست l'inconvénient شويه انه كي نوصلوا للبايمون نلقاو لي السيستيم ان بو مي بوتيتر ما نعرفش حل ليكول دو اوس لنا اوس اكاديمي في تونس والفلوس هذيك خلاها ديفلوبي لك ليماج نتاعك في تونس اليا توجور دي سوليسيون نجم عرفت نعرف تونس نحكيو فيهم لي سيجي دونك اللي انتريسي ينجم يكونتاكتي اوس ما يسالش اوس مازال ما عندوش البروجرام بايون معناتها يحضروا لكم توا لو طون تو مشيتو كونتاكتيو على خاطر سي فريمون امبورطون كيما نفس الريفلكس اللي حكيته انت زاد عندي شويه كنوسيون دو بيرفكسيونيزم كي نجي نفورمي سوجي ونبدا نحضر في بروجرام عندي اللي تعمل فيه اكزاكتومون نشري يمكن 20 30 بروجرام نحط هكاك زوز ملايين 3 ملايين معناها فرانشمون دي بروجرام باش نشوف زاد كي لي بروجرام الواو اللي زاد راهم كل شنو فما ريالمون وهذاك ان بو ينحي لي شويه كي نقول شويه دوت اسكو مي بروغرام سون على هوتور او با هي من جهه واثنين دو توت فاسون يديفلوبي لي شويه لي كومبيتونس نتاعي اون بليس باش نزيد استوس للجماعه شكون يحب نهار يحلم نهار يكون كوتش ولا فورماتور خاطر البوان هذه ديجا جبد عليها بوس انه يشري دي بروغرام اكسيتيرا شكون يحب يكون نهار كوتش فورماتور كونسلتون يحب يبيع لي كومبيتونس نتاعو سوا ديزون يحطوا لنا وي موا اكسيتيرا جوست خلينا نشوفوا كاين فما ناس انتريسون بارتاجي هو راهو علوان جو بونس اللي العباد الكل ينجموا معناتها في اي كومبيتونس المره الاخرى جي فيو اون استوار ا سوكسي والله نسيت اسمها ستون شيف كويزينيير اللي معناتها les bons chefs cuisiniers فما un salaire معين mais هي عملت des livres de recettes des formations une chaîne YouTube معناتها elle a trouvé un moyen même maintenant elle a ouvert son école de cuisine oui parfait معناتها donc vas-y oui مسكوا اللي نجم دونك لاحظت برشا يسي موا باهي دونك اوس قال لك تو اوس الريفلكس ما كنتش نعرف الاوس اللي هو يعمل فيها مي بار ديفو طلعت نعمل فيها سوفكو فما ريفلكس صغرون للجماعه اذا انت تستنى نهار اخر بما انكم برشا بريس تقريبا الناس الكل يحبوا يكونوا دي كوتش كونسلتون باهي اذا انت نهار تستنى في الناس باش تخلص على الحكايه ذيك قواعد الكارما انك يلزمك تخلص انت ديجا على حاجات كيما هكاك باش تنجم نهار اخر الكون يرجع لك اوترومون دونك يا جماعه راهي تبدا الديسيزيون تاعك معناها احنا بيتيتر اون لو في اوتوماتيك مي فما ناس يزيتيو بيتيتر يبدا يحضر البيرفكسيوني في البروجرام تاعو راهو فما حاجات اللي الدنيا تسهلها بطبيعتهم الناس اللي تفهم كارما شنو اللي تعملوا يرجع لك اوترومون دونك حكيت انك تخلص وتشري دوتر بروجرام مالغري انت تعرف اوكي في سيكتور توا اوسكي مشى يشري اخرته كي يجي يطلع يحل البروجرام باش يلقى اللي برشا حاجات بريسك كان مش الكل يعرفهم ديجا مش هو سيتي بلوس انا بور مابيزي خاطر معناتها تالمون معناتها قريت كتب وعملت وفي قرايتي وقلت اوكي جو في سافوار اسكو il me manque quelque chose est-ce que ناقصين des informations sur des trucs et c'est là maintenant le fait que j'ai acheté beaucoup de programmes j'ai le séminaire ou j'ai voyagé pour aller à des séminaires de transformation je trouve c'est quoi
c'est là que انا قلت ok, c'est pas aussi que انا كبرتها في مخي. Ok, معناتها je suis un bon compétiteur. وقتها حسيت que ok, je peux compétitionner avec ces personnes-là. Mais des fois, pour savoir انت النيفو نتاعك وين, il faut que tu commences à voir les meilleurs. تمشي لهم وتشوف les meilleurs, ils sont comment. Et c'est là que tu commences à dire, ok, peut-être il me manque un peu de travail, peut-être il me manque un peu de préparation, je dois être plus expert, je dois maîtriser plus de choses. Donc, c'est très important ce que tu viens de dire, ouais. Exactement. Parfait. Donc, je mets un pied, برشا فهموا الميساج فهموا شو باش نعملوا. دونك اخر بوان عندي لنا اللي هي حاجه زاد يلزم توريهم الشوما عليها هو البريز دو ديسيزيون. برشا ناس عندها المشكله بتاع البريز دو ديسيزيون اللي هي البريز دو ديسيزيون. جاتك اوفر توا، اسكو ناخوها اسكو ما ناخوهاش، اسكو تنجح العمليه اسكو ما تنجحش، جاتك اوبورتونيتي نتاع غران بروجي. البروسيس مونتال نتاع ناخذ ديسيزيون ما ناخذش ديسيزيون اكسيتيرا يعطل في برشا ناس. فما ناس ما تعرفش تاخذ دي بون ديسيزيون. مثلا ساعات قبل جي بيي دي بروغرام دو كوتشينغ ديجا، فما ناس تقول لي فو سيليكسيوني لي زوبورتونيتي، فما ناس ترى الحاجات اللي نقول عليهم لا يقولوا لي لا كيفاش تقول عليهم كذا معناها تو سامبلومون. من بعد بشوي بشوي فهمت اللي غراس اني جوست ناخذ لي زوبورتونيتي اللي يمشيو مع مي فالور، رغم انهم نجم يكونوا فما حاجات ينجموا يدخلوا اكثر فلوس، رغم انهم ما يمشيوش مع مي فالور. جوست انه مشيت مع لي زوبورتونيتي يمشيو مع مي فالور، نلقى روحي قاعد نقدم بتيتر ما نعرفش الشمال الاخر وين كان يهز الحق، مي نلقى روحي خويا ساتيسفي معناها. فهمت؟ Exactement. الناس اللي ما تعرفش تاخذ ديسيزيون كيفاش معترف الخير باش يبداو يلقاو كيفاش يعرف باش ياخذ ديسيزيون. Bah, en fait, كما قلت انت عمرك ما تمشي تاخذ لي بون ديسيزيون كان انت ما تعرفش شنو هو لي فالور بروفوند نتاعك. كان انت ماكش فاهم روحك، خاطر لي ديسيزيون مش يجيو منك انت. العباد جو بونس حكايه بريز دو ديسيزيون مكبرينها برشا، دون سونس اللي برشا ان برين جامي دو ديسيزيون، ولا يخليو العباد الاخرين ياخذوا دي ديسيزيون في بلاصتهم. هي لا بريز دو ديسيزيون هي راهو سي اون عملت عليها كونفيرونس كامله معناتها بور فريمون اكسبليكي سي ان ايتا ويلزمك مش تاخذ ديسيزيون تكون في الايتا ايموسيونيل هذاك. اوكي انا قبل ما ناخذ كل ديسيزيون de 1 je prends mes décisions le matin. Si j'ai des grandes décisions à prendre je les prends le matin خاطر بعد راهو 3 heures de l'après-midi مخك il n'a plus la capacité pour prendre des grandes décisions. ونحكي هنا des grandes décisions quelque chose خاطر فما ديسيزيون تاخذ دي ديسيزيون كل سكوند انت. ديسيزيون شنو باش نلبس اليوم، ديسيزيون اسكو نعمل سبور ما نعملش، اسكو نلبس كلاس ولا ما نلبسش، اسكو نتفرج في نتفليكس ولا لا. كل سكوند الانسان ياخذ دي ديسيزيون في كل سكوند. المشكله فما دي ديسيزيون كبار فما ديسيزيون صغار. ديسيزيون كبار اسكو نطلق ولا لا، هذه ديسيزيون كبيره. مثلا اسكو جانفيستي 50,000 دولار ولا 100,000 دولار في البزنس هذايا، ولا اسكو جو me lance dans ça. Il faut que tu lis la décision avec l'image اللي عندك du futur. Si ça concorde, fonce à 100%. Si ça ne concorde pas, ne fonce pas. Ça veut dire prends ton temps à réfléchir, prends ton temps à poser plus de questions. Mais aussi, quand on prise de décision, on parle. Est-ce que le fait que tu prends cette décision va te mettre dans l'insécurité? Est-ce que le fait que tu prennes cette décision va peut-être te mettre dans une situation difficile? Donc, femme a beaucoup de pour et contre. Donc, mets-toi dans un état positif, juge le pour et le contre, aligne avec Win Intimacy. Et aussi, voilà, c'est une petite idée, mais qui fonctionne beaucoup. اكتبها في ورقة. Littéralement. اكتبها في ورقة. J'hésite entre ça, ça et ça. وقول علاش هذايا لا. Le fait اللي انت بالسيستم نيرفو نتاعك كتبت حاجة ça stimule des zones différentes من مخك مش يساعدوك تلقى الريبونس. Le fait اللي انت قلتها à voix haute ça stimule des zones اخرين في مخك pour que tu trouves la meilleure réponse qui vient pour toi. OK. وديما علاش نقول لك اول حاجه تعملها tu te mets dans un état على خاطر انت الديسيزيون تاعك خذيتها في état de manque de confiance. Est-ce que خذيتها وانت في état de peur؟
est-ce que tu as un état qui n'est pas plein d'énergie ou alors de l'état où tu es ta meilleure version. Mais je ne pas que sois excité ou soit déprimé, ne sois pas ni excité ni déprimé sur décision. Il faut que tu sois neutre, il faut que tu sois bien, plein de confiance, عندك الفيزيون تاعك تعرف وين ماشي تعرف علاش ماشي الغادي et là tout de suite مش تحس boum oui je la prends let's go. Dès que tu prends la décision, la décision ne vaut rien mais rire les actions ou la décision avec. Donc il faut que l'action se fasse وقتها. Sinon مش تحاول تخرج روحك منها الديسيزيون هذيك. دونك لاكسيون هو قوه. نحكي ديما في لي زاكسيون لازم توا لي زاكسيون مش غدوه راه توا. كان عبد يقول je vais essayer de changer تي بون شانس ça va te prendre 5 سنين باش تبدل المونتاليتي هذيك توا. let's go let's do it. Donc c'est des petits points pour prendre des décisions mais le plus important c'est l'état dans lequel tu te trouves. يعني par exemple ساعات نغلطها مي في الديماراج نتاعي ثق بها البوان اشاك فوا نبعث ميل ولا نكونتاكتي كليون بعد الستة نتاع العشية راهي باش تتبلص. ديما باش تاكل بعضها من بعد بديت نفيق اليد ديجا نبدا كون وقتها معناها تاع ريالمون مانيش في ايتا كيما انت تحكي عليه مانيش في ايتا الجمله نتاع واحد باش ياخذ دي ديسيزيون. دونك اشاك فوا نبعث ميل نبعث ميساج للكليون بعد الستة نتاع العشي ديما باش تصير تبلديزه معناها الاكثريه ساعات ديما يصيروا اكزاكتومون كيف مش بعضنا يبعث كلمه تفهمت بالغلط بعثت حاجه تفهمت بالغلط قلت لي ما كنتش غادي لازمها توصل جمله غادي معناها. exactement. Donc la prise c'est important alors la prise de décision dans le sens اللي برشا عباد يأجلوا برشا حاجات الغدوه لبعد غدوه dans une semaine ou peut-être des fois ils hésitent مثلا disons برشا عباد يقول لك نحب مثلا نكون فوتوغراف بروفيسيونيل ولا كلمه فوتوغراف قاعد في مخي ولا جو سي با انا في المود وكل شيء. نقول لك انا توا une des plus grandes célébrités في العالم طلبتك وتحبك تعمل لها فوتوشوت تقول اي ولا لا؟ فما عباد يقول لك اي نقول اي اما كي تحط روحك في سيتواسيون بالحق مثلا تحب تكون كونفيرونسي ولا تحب تكون نامبورت كوا تطلبك اكبر فيرم في العالم تقول لك نحبك تعمل لي كونفيرونس للي زومبلوي نتاعك وانت لا حضرت لا عملت مي تحب ديك كان الريبونس انت وقتها تدوت من روحك ولا سي با سور معناتها لازمك خدمه لازمك تترافاي تا كونفيونس على خاطر لازم نورمالمون لا بلوبار دي تون نحبك تقول اي وي قول وي ومن بعد tu vas voir يعمل exactement انا سهله في مفهومي وي on a besoin de oui let's go اي ومن بعد هو الوي نتاعك tu n'as rien signé ومن بعد شوف البور كونتر ومن بعد tu vas prendre une décision. اما من الاول نحبك ديما تقول oui tu te lances dans les opportunités et ça c'est une ouverture hein. Tu crées une ouverture niveau de الراس تاعك وقلبك. Cette ouverture dit ah ok cette personne c'est une décision que tu prends. Cette personne elle est prête à recevoir. Cette personne elle est ouverte à recevoir. Cette personne elle est prête à vivre des nouvelles expériences. انا دوما حليت الكابينه نتاعي جاتني une patiente milliardaire. C'était une ancienne avocate de la reine Elisabeth يا بوقلب. منين سمعت بيا الله أعلم. Elle est venue أول patiente cancer عندها cancer stage 4 mourante. جاتني خاطر في السبيطار ما عادش لي بسيكولوج كلهم اوكوبي. Elle veut gérer le sommeil تحب ترقد خير معناتها محضره روحها للموت وكل شيء. كي كلمتني في التليفون وتحب تاخذ رونديفو وقتها ديجا الكابيني قاعدين مواتيه مأفف ريحه الدهن وانا جبت العائله الكل باش يساعدوني ندهن الكابيني حاسيلو حوسه نجري مشيت شريت دي بارافون وحطيت دي بلانت حاسيلو نحب نردها بروفيسيونيل بلاصه مزيانه مي جوري بو دير نون وقتها j'aurais pu dire لا راني شو با بري
هي قالت لي écoute je cherche quelqu'un est-ce que je peux venir غدوه نجي غدوه وي قلت لها ومن بعد الافكار بداو يجيوني كيفاش نعمل وكل شيء وندخلها وكل شيء وامي قلت لها اقعد غادي احسب روحك سكرتير احسب روحك تخدم معايا مش نظاهر لي انا بروفيسيونيل حسيلو لعبت ان غران جو وقلت لها راني جو فيان دو ديميناجي هنا وكنت في نخدم في بلاصه اخرى حسب باسكو بور موا سيتي غران والانسانه هذيك هي اللي حلت لي لوبورتونيتي للعباد الاخرين اللي جاوني من بعد ما غيرها هي راني ما كبرتش كان قلت نو وقت كيما برشا ناس كانوا باش يقولوا نو كيما برشا ناس مي بيان سور البيرو مش حاضر ما عنديش بيرو جمله عندي كان كرسي المراه دخلت على حوسه وانا لابس كرافات كوستيمي اما جو لي تريتي كوم اون رين فريمون كيسمي بعضيها وتا بوزوان دو كوا كو سو سوا وهاني هنا وان بلوس وقتها في الصيف الكليماتيزور ما يخدمش دونك بالعرق الشباك محلول وحاسيل et malgré tout ça elle a adoré et elle m'a fait un chèque pour plusieurs sessions plus tard. جوست على خاطر كنت قلت اي وقت اللي كنت نجم تقول لا كان برشا ناس بتكتب سوى اسهل معناها بيان سور اكزاكتومون كنت عندك سيتوياسيون كيما هكا نكونوا فرانشمون معناها نكونوا صريحين مع روحنا كنت عندك سيتوياسيون كيما هكا كان ينجم يقول اي اما قال لا خلينا نشوفوا الجماعه ولا وجرات لي زاد نفس الحكايه avec une business une des plus grandes business في كندا McKesson Canada اسمه c'est une compagnie entre les compagnies pharmaceutiques et les pharmacies هما يفوا la qualité des médicaments وكل شيء نفس الحكايه دخلت عليهم دقيت الباب فريمون مشيت للسياج سوسيال وبعت روحي وقلت لهم انا كابيني كبير وواحد وعندي وقتها لا عندي سيت ويب لا عندي كارت فيزيت لا عندي نوتوريتي لا عندي باج جوجل مانيش معروف على لي ريزو سوسيو rien un jeune دخل وعملوا لي des entrevues وقبلوني pour coacher la compagnie pour une année. Bravo. Mais vu que ça vient de quoi? Ça vient, j'étais OK, mais j'ai envie de dire on n'est pas d'accord avec toi. Voilà, voilà, tu n'es pas professionnel. Voilà, سخاير روحك. قول لي أي تحب عليه أنت. أنا وقتها نتعامل comme le meilleur coach au monde. نصدم. Et je crée mes expériences. خاطر قلت نهار نبدا قدام العباد je vais leur raconter les histoires هذوما. نقول لهم اللي انا راني عملت وراني انا جي ريسكي سا et c'est cool c'est des expériences de vie معناتها تتعلم من الحكايات هذوما. وي برشا ناس حتى اوس في بون فما شكون قال اي تعدى بسيتياسيون كيما هيك وقال لا وقت اللي كان نجم يقول اي دونك يا جماعه بما انه اوس قال لكم لي ديسيزيون بارتير من اليوم معناها اذا فريمون ما عندك ما تخسر ما عادش باش تخسر اخرتها معناها مش باش تعجبوا معناها مش باش تعجبوا الحال البروبوزيسيون تاعك ولا ايش باش تعطيه البيرسون فريمون كان مش باش يدخلوك من الاخر معناها دونك نحكيو اونتر كان مش الديسيزيون هذيك كان مش باش تدخلك الحبس ديما قول اي وكان اكزاكتومون تصور انت يقولوا لي ابعثوا لي انفويس معناتها ابعثوا لي معناتها ان روسو تاع لي سيرفيس نتاعك كيفاش روسو شنو هو روسو تعرف ريشيرش جوجل وعملت حاجه بروفيسيونيل وقتها خلقت اللوجو نتاعي خاطر ما عنديش لوجو قلت لازم نخلق لوجو حاسيلو معناتها تو ليماج نتاعي سي كونسترويت à travers les actions نتاعي mais pas l'opposé. اغزر انت الامازون كيفاش يخدم في جراج اغزر انت الجوجل كومون يسي ديفلوبي اغزر انت البيل جيتس عمل مايكروسوفت ils ont tous pris des actions de nulle part. اما il prend des actions يلقى قوته وصدم بالقوه نتاعو يلقى قوته وصدم بالقوه نتاعو اصدم انت قوي في حاجه اصدم به هذيك هي الفلوس نتاعك خاطر قلت لي من الاول برشا عباد يقولوا ما عنديش الفلوس ما عنديش لي ريسورس الريسورس التيم نتاعك هو انت
Exactement, oui. Exactement. Et c'est ça, tu échanges des services en plus مع العباد. تعطيهم قوتك وهما يعطيوك قوتهم. اكزاكتومون وي سمعتك في اللايف وقتها حكيتها معناها برشا ناس سير كل واحد من اللي يتبع فينا عنده بوان فور سير معناها فهمت برشا توا يحبوا يقول كيفاش برشا على الانستغرام ديما اكثرهم يحب يديفلوبي الانستغرام تاعو سير على الاخر اذا فهمتوا الميساج اللي قال اوس اصدم جرب قبل ونزيد نقول لك طونك اللي باش تعمله ما يدخلكش الحبس معناها اصدم اعملها قل اي دونك خذ لي بوان فور تاعك وابدا بارتاجيها ان طونك كونتوني اليوم على انستغرام بداو هاي مينيتاج معناها مينيتاج يمكن بعد 6 سنين نلقاك في الانستغرام تاعك ندراو وين يحوس معناها دايوغ اكثر اللي قاعدين يبداو اليوم يديفلوبيو في لي كوميونيتي نتاعهم هما الناس اللي قاعدين بارتاجي حاجات هما دي سكيلز عندهم نجموا يفيدوا عباد دونك جوست صدموا كان ينجم يقول لا خويا نخاف حل انستغرام تو يكريتيكيوني تو يقولوا لي ماهيش باهي يقولوا لي ما عجبناش فاش تحكي يقولوا لي اكسيتيرا كان نجم يقولوا اوكي زاد دونك هما دي زيتر هيومان الناس كنت تتعدى بهم الحكايات هذوما دونك فازي فما سنه ريتها قالت تشالنج باش تولي تقول وي ابارتير من اليوم معناها هو سنه برافو سنه اكزاكتومون وي اي سي بو انا مثلا لي سيتواسيون توا اللي نقول عليهم ليه مثلا اللي حاجات كي نسون با اليني مع لوبجيكتيف نتاعي فهمت ولا حاجات مش ياخذوا لي وقت ما فماش روتور منهم فهمت شنو نقصد خاطر مون دوني كي تولي انت ايباربيي بارتو وتعمل برشا حاجات فرد وقت لا لازم ديما اليني مع القوه نتاعك اليني مع الحاجه اللي انت تحب تعملها اليني مع لي فالور نتاعك واصدم اما دوب ما تبدا البيزنس قول اي العباد الكل دوب ما تبدا اي خاطر بعد كي تكبر وقتها مش فما برشا مرات تقول لا فهمت اما ملي تبدا واحد يقول لك باهي اوكي نحبك تعمل لي سيونس دو فوتوغرافي انا اون ريشونج نعمل لك السيت ويب نتاعك ليتس جو وي ولا انا يجيني تو انا واحد يقول لي اسمع اوس نعمل لك سيسيون دو فوتوغرافي ونحبك تعمل لي 3 سيسيون دو كوتشينغ تنحي لي الخوف gratuite تفضل هيا اكزاكتومون سي نورمال سي كوم سا سا فونكسيون هذه راه اقوى من الفلوس اكزاكتومون وي انا عباد كوتشيتهم بلي فلوس انا ما عطاوني اون فالور اجوتي اكزاكتومون وي اكزاكتومون باهي اوس يعطيك الصحة برشا فالور شكون عجبوه لي زاستوس فما في لي كومونتير كابتيت دو بوان اللي هم باش نحكيو عليهم حكاية الزون دو كونفور والريسك من قبل هذا الكل فاصل خليه اوس يعمل ان شاء الله ما كالعادة تعملوا تعملوا كابتور كالعاده تعملوا كابتور لللايف بارتاجيو في الستوري تلاقيو اوس تلاقيو علوان بارتاجيو احسن حاجه تعلمتها اليوم من اللايف اي سيرتو باسيو الاكسيون دونك شكون دونك بارتاجيو في الستوري يا جماعه وحطوا لنا في كومنتير اذا عندكم اي كيستيون اللي عنده اي كيستيون شكون قال لك باش نعمل لك اغنيه كاين كابتن كومنتير قال لك باش نعمل لك اغنيه اوس دي دونك اوس فريمون برافو بوكو برشا فالور اجوتي اني بالرسمي ننصحك انه تحضر لهم بروجرام يلزمهم ينفستيو الجماعه سيرتو الجماعه لي سيريو فريمون يحبوا يتطوروا يحبوا فريمون يتعداو الليفل اخر نجموا بيان سور فما شوما وحدك انك تحاول تخدم على روحك وحدك مي طونك انت ديجا تعرف ديستيناسيون مريقله دو كونفيونس سي ميو ديستيناسيون معروفه هاو اوس تعرفوا الانستغرام تاعو واوس حتى يبدا يحضر لكم تو في البروغرام لو طون يحضر دونك جوست كونتاكتيو وقولوا له وقتاش يحضر البروغرام خليه يكون سورس موتيفاسيون اخر لاوس خاطر بالرسمي اوس سي تري امبورطون برشا من اللي يتفرجوا في اللايف ماهوش باش يطبقوا فما صحيح شكون باش يطبقوا فما برشا مش باش يطبقوا خاطر كيما قلت انت ساعات يلزمهم سويفي ساعات يلزموا هو يونجاجي اكثر لو حتى كي قلنا لهم بارتاجيو في الستوري فما شكون بارتاجيو اللي هما شويه بارتاجيو في الستوري مش برشا
فما شكون باش يمشي يطبق زاده وفما برشا ماهوش باش يطبقوا. دونك سي امبورتون ريالمون ليهم انهم خاطر كما قلت انت المره اللي فاتت معهمش دي سوفت سكيلز، حاجات نيسيسير اليوم اذا ناوي تنجح في حياتك هو بروفيسيونيل ولا بيرسونيل. اوس نستنى منك انك تحضر البروجرام وتانو بروموفواريه معك معناها فرانشمون، خاطر بالرسمي فرحان اللي عرفتك، خاطر حتى لتو فرانشمون مازلت ما لقيت حتى حد كي ميتريز البسيكولوجي بالنيفو دو ديتاي. صحيح اني ساعات نقرا ونشري دي بروجرام اوكي، عندك الكونيسونس البازيك اوكي، باش نلقى حد عنده النيفو دو ديتاي فرانشمون ما لقيتش. دونك لازم تحضر حاجه. اعمل كورس اكاديمي في تونس، هاني نجم نعاونك باللي نجم، حتى جماعه في تونس تو يعاونوا. مي بالرسمي حضر لهم بروجرام خاطر سي امبورطون ليهم هما، خاطر باش يعاونهم على الاخر معناها. وانتم كونتاكتي بوس قولوا له وقتاش يحضر البروجرام، وقتاش يحضر البروجرام، كونفيونس اون سوا، اوتو سابوتاج الكل، خاطر سي امبورطون فرانشمون سي امبورطون. بيرسونيلمون معناها نحكي لكم ضرب 5 سنين معناها دي هو ديبا ونتعارك مع روحي. اذا انت اليوم فما شكون نجم يعطيه لك روسيت حاضره ما عرفتش شهرين ثلاثه عندك الحق في ذا، خاطر برشا ils veulent réinventer la roue. هي la roue est déjà inventée. انت تاخذها وتركب عليها قوتك، انت تركب عليها الفيزيون تاعك انت. اما la roue الميكانيك دو سوكسي نتاع un business راهو c'est là. Il faut juste que انت tu la prends. ماكش انت راه tu vas construire كل شيء من اول راهو. Il y a des gens que tu dois investir عليهم qui vont t'aider à investir, à agrandir ta business, à agrandir même le mindset نتاعك. Donc c'est un investissement sur soi. وبرشا عباد قالوا لي اكاديمي اوس في تونس، والله pourquoi pas نعملوها اكاديمي tournée d'Afrique، نعملوها مزيانه. سي بون سجلها غدوه، سجلها في الواحد 20 نومبر دومين وسجلوا. Bon, يعطيهم الصحة حتى جماعة أكثر. Mais Alouane, je voulais juste te remercier, Enti, pour être honnête, Marc. Ça se voit, je ne sais pas, l'Ies Monfik ou Tawa Es Monfik, mais ça se voit que tu es un homme qui bosse beaucoup. Tu es passionné. Tu as les vidéos, tu as d'énergie incroyable, vraiment. Tu as une grosse énergie. Non, vraiment, tu as une énergie قوية برشا. Et continue à nourrir الطاقة ذيك. خاطر le plus تفهمها الطاقة ذيك و le plus تكبرها et le plus تبعثها في بلاصة, tu vas grandir plus que tes plus grands rêves. Tu vas vraiment faire quelque chose d'incroyable. Donc vraiment c'est un honneur de rencontrer des Tunisiens comme toi. Et moi ديما نراك on peut faire un projet ensemble, pourquoi pas. On pourrait حتى والله نفس اللي شفت الزوز سور سين يعني بيرسونيلمون جيت الزوز سور سين. Donc oui, pourquoi pas. خاطر هي شنو هو فما la partie mindset كما قلت لك، فما la partie la mécanique، فما وسورتو تو انت لا تاش نتاعك برشا عباد سورتو في تونس ماهمش فاهمينها دون سونس اللي سي امبورطون كيفاش تكبر ديجيتالمون. Tout est digital maintenant, tout se fait par internet, tout se fait sur les réseaux sociaux. Donc لازمك une personne اللي تفهمك la psychologie نتاع les réseaux sociaux، تفهمك كيفاش ça fonctionne. Et je pense que ta tâche elle est vraiment كيما نقولوا بالانجلي undervalued، ماهيش prise à sa valeur، فهمت. Et mais petit à petit la société elle s'en va là. شوي بشوي. خاطر عندنا ديما عندنا المشاكل هما الكبار عندنا، هو ما نعطيوش قيمه للوقت دو تيت سورت. معناها كونسي كيما هكا بتاتخ من ذكري تتعرض برشا حاجات اللي بالرسمي علاش قلت لهم جماعه دونك فما بيرسون يعطيه لك روسيت حاضره من غير ما تضيع وقت. انت يمكن تحكي فيهم توا في لايف عندنا ساعه ونص هذا ما يتعلم حب لي راهو نغطس ونغلط ونعمل وسنين وكشمار مخي اللي هو كان فهمت. كان جاي من الاول الروسيت عندي حاضره تدخل واحد مي بون الحمد لله دو فاسون واحد هون يبوس يتطور. انتوما تو اذا عندك حد يعطيك الروسيت ما تقعدش تضيع فرانشمون في الوقت. عندنا ديما البروبليم اللي هي نتاع
la dévalorisation de temps, de telle sorte où غادي ينجم يجيك يقول لك tiens ما يخوش هي كلمه تنجم تبدل له حياته نو يلزم ساعه كامله ودوا فاكتوري الساعه بون هو حتى ساعه ونص ساعه ونص تبدا بداو شويه معناها ما حتى يستوعبوا انه اوكي تي بو اوست فاكتور ساعتك 1000 مليار دولار نو مليار سي شير اعطيهم ننصح الناس يمشي يشوفوا الاوفر الكوتشينج نتاع توني روبينز في العام والساعه ليست داتونت في الاربع سنين معناها تسجل اليوم بعد 4 سنين الساعه نتاعو 10000 دولار امريكان autour de ce mais écoute c'est خاطر شنو le plus ما عندكش وقت et le plus que le coût il monte. Exactement. فهمت شنو نقصد مثلا انا توا لي كونسلتاسيون معايا سي بوكي ان موا لافونس ديجا دونك dès que انا ما عادش عندي الوقت et de plus en plus معناتها ما عادش عندي الوقت باش نعمل دي كونسلتاسيون je suis obligé باش نطلع لي كو j'ai pas le choix فهمت دونك ça va de soi c'est pour ça العباد اللي عندهم الزهر اللي كابتيو ان تالون على الاول نتاعو. Exactement, oui. On est في نفس السيتياسيون. صدقني ذكري عندي أنا طلب الدوفي كونتاكتيني عامل تاني بالضبط طلب دوفي داكومبانيومون هو انتربرونور ويحب يبني براند نتاعو اكسيتيرا. طلب الدوفي عامل تاني عاود كونتاكتيني بكري شويه قبل اللايف عاود طلع لي دوفي بالسوم القضيه معناها خاطر الدوفي بريسك توا فريمون طون فرانشمون للدوف معناها فما ناس بتدري مش حاسينها خاصة نقولوا راهو سي فاسيل بكريا بيزنس اليوم راهو سي فاسيل كي تفهم شويه السوشيال ميديا وتعملهم افيك لانتونسيون الصحيحه وانت عندك البسيكولوجي الصحيحه راك في لحظه بيكي راهو ما حاجتكش دي صوتين دي مليون دابوني ولا دي فان ولا راك باش تعمل بزنس فما ناس عندهم 1000 ابوني يرونتابيليزي اكثر من اجونس ناس عندها اجونسات يرونتابيليزيهم اكثر جوست تفهم لي روتيت ça marche. Donc, نفس الفاز بعث لي دوفي قال لي اوكي اون بو كومونسي ça يمشي ديسكور 6 شهور ابار سا معناها الدوفي هذيك دونك ساعات بون فما هذيك شوي اتاشمون وذاك علاش نعمل فيك الكونتوني على السوشيال ميديا نقول دو توت فاسون خلي الواحد يبارتاجي لو ماكسيموم حتى ليك الناس اللي بوتيتخ ما يلقى ما ينجم ماهوش اكسيسيبل ليك سو ديزون un certain خاطر peut-être جماعه يراو فينا معناها deux entrepreneurs معاكم on partage avec grand cœur مي رانا مانيش دي بلوغور اماتور معناها ديريير عندنا دي بروفيسيون عندنا خدمه بروفيسيونيل نخدموا فيها on essaie de partager le maximum de valeur مي مانيش دي بلوغور اماتور معناها جوست هاو نحلوا لايف يحكيوا برا معناها دونك قاعدين نبارتاجيو معاكم في حاجات اللي اكثر برشا اللي انتوما زاد لو كان جوست 10% كراهو تطبقها تو تفهم بالضبط البوان نتاعها دونك يقولوا لكم راهو معناها اوني ان بو اناكسيسيبل كوتي لي دوفي مش غرور ولا حاجه مي فرانشمون خاطر ديريير اون دي بيزنس واليوم قاعدين نبارتاجيو معكم لو ماكس اي اكزاكتومون انا مثلا كي عندي باسيون بركه مانيش معروف تخي معناتها لو بري نتاعي معناتها تخلصني تنجم 60 دينار الساعه سي ريان معناتها جو كومونس مازال كي بديت مي ديك نلقى روحي ما عادش عندي وقت في الجمعه والعباد هابطه عليا واحد وكل بارفي انا طلعنا ل 85 كي من بعد ما عادش عندي 85 انا طلعنا لل 100 انا طلعنا لل 200 حتى لينا مون دوني ما عادش عندي وقت بور لي كونسلتاسيون بريفي جمله نولي نعمل دي سيمينار دي غروس كونفيرونس العباد elle peut avoir accès à moi mais en grand nombre. Exactement. Juste نقول لكم في تونس ça s'en vient راهو ديك الكوفيد يمشي باش نهبط لكم سيمينار دو ترانسفورماسيون دلول برشا. مرحبا خويا جيست قول لي كي تجي لتونس قول لي مرحبا هاي حضروا روحكم للسيمينار دونك جوستو في الكورونا وبرا عندكم دي سيمينار ابار لي بروغرام لازم تحضر لهم بروغرام. اي سي بون دونك بون سافا جماعه قاعدين يتاقيو تو لاحظت قاعدين يتاقيو فما ناس قاعده تكابتر تتاقي وتبارتاجي برافو الناس الكل. دونك اوس ذكري دو كيستيون ريتهم بتتخ خاطر ديجا بتتخ هينيك برشا وقت دو كيستيون اللي بتتخ نجموا نخدموا بيهم اللي ريتهم من الجماعه معناها اللي تبعوا فينا اليوم اللي هو فما شكون حل السوجي تاع الزون دو كونفور
قال لك كاين ياسر في الزون دو كونفور جو بونس كون في وفما شكون قال لك نخاف ناخذ ريسك Ok. ريسك Si tu ne risques rien, tu ne deviens rien. هذه حطها في مخك اللي قالك خايف من الريسك. Quand tu risques مستضحك ينجموا العباد يقول لك شبيك يضحك شبيك جلغه هاك شنو si tu risques de pleurer العباد يقول لك tu es très sensible. Si tu risques de faire n'importe quoi في حياتك فما عباد vont te juger. Peu importe ce que tu vas choisir. Mais si tu ne risques rien, tu ne deviens rien. La vie n'est rien sans risque. Ou je pense que c'est bien, le risque aux zones de confort, ils sont très liés, ma barre. Aux zones de confort, c'est qu'en fait, les mecs, tu prends des actions, les mecs, tu sors de zone de confort, mais commence à sortir de choya, à la khater, il a besoin de créer des connexions, et ça s'appelle sortir de la zone de confort. Il te manque des informations. Par exemple, zone de confort, tu as انا مثلا زون دو كونفور تاعي هنا حاجه اللي تعملها هنا بور توا مش كونفورتابل عندي انا كونفورتابل مي qu'est-ce qui fait اللي انا هنا وانت هنا c'est parce que tu n'as pas pris d'action pour étirer la zone de confort نتاعك اوكي واي حاجه تعملها من الاول مش تخرجك من الزون دو كونفور نتاعك خاطر اول مره تصور اول مره تلعب سبور ولا اول مره تسوق كرهبه ولا اول مره تعمل نيمبورت كوا من الاول tu te sens stressé tu as peur كان انت ستريس والخوف هذاك تسمعهم وتقول ليه مش تعملها عمرك ما مش تعملها. Donc sortir de la zone de confort c'est être capable d'étirer les circuits neuronaux في مخك donner assez d'informations لمخك مش مخك يقول oh ok avec la répétition ça devient naturel ça devient quelque chose que tu le fais même inconsciemment. أغزر الروح بتاع تسوق مثلا ألقى حاجة في حياتك عملتها توا tu es fort فيها ولا forte فيها قداش من مرة عملتها مرة بركة لا tu l'as fait tous les jours tout le temps donc il faut que tu aies cette répétition qui s'installe dans ta vie sport عمل 5 minutes par jour juste le fait que tu عمل 5 minutes par jour مخك ah ok il y a quelque chose de nouveau qui est installé donc sortir de la zone de confort هو تبدأ بالأفكار الجدد نتاعك. واحد مثلا انا نقولها ديما واحد يجيك نيجاتيف على الاخر نيجاتيف معناتها عنده انرجي وانت تحب تكوتشي تقول له اسمع نحبك من اليوم تكون بوزيتيف مع روحك تحكي مع روحك بالبوزيتيفيتي ينجم ولا ما ينجمش ينجم انا شنو باش يقول لك je suis pas confortable ليه ça fait pas partie de moi c'est normal علاش على خاطر il est en train de faire quelque chose programme جديد اي حاجه جديده مخك il va sentir le doute, la confusion et même la peur. مع بعضهم نعيطوا لهم confort sort de la zone de confort. Mais مخك لازم الdoute, la peur et la confusion مش ينجم يكبر. ما غير doute, ما غير confusion, ما غير خوف مخك ما يكبرش. Il n'y a pas d'expansion. Donc الإنسان les zones de confort نتاعو هنا وانت هنا هو تعدى بالدوت بالكونفوزيون بالبور وتجازاهم وتعدى وتجاوز بام زون دو كونفور تاعو كبرت حتى لين tout ce qui lui fait peur tout ce qui l'amène le doute ou le confusion عنده هو c'est normal c'est naturel ça fait partie de la vie خاطر من الاول لا اما من بعد ولاو اي اوكي دونك على ذيك قبيله قلت لكم تقولوا وي تنسوا روحكم بكلمه الوي على خاطر الوي مش تخرجكم من الزون دو كونفور هذيك الوي va vous permettre de découvrir que faire du sport tous les jours حكايه فارغه اما اول نهار peut-être مش تفد ما عينكش ثاني نهار مش تلقى دي زيكسكوز تقول لا peut-être لازمني نخدم توا peut-être عندي ابيل افير ليه هذا تضيع وقت ثالث نهار مش تبدا تفد زاده بعد جمعه جمعتين بشوي بشوي تولي ناتوريل تولي تعمل سبور سي نورمال سي ناتوريل ça fait partie de moi. Ok, donc c'est ça, c'est vraiment connaître ou نحكيو juste le cerveau. تحكينا على les pensées, نحكيو زاد على البدن. بدك زاد يدخل في zone de confort, le système nerveux نتاعك. Il faut que tu sois capable de bouger différemment. تصور واحد عنده ديبرسيون يمشي تقول العبد تو بديبرسيون نعمل هذا يجوني عباد مثلا متعدين par des moments difficiles ويقول لك j'ai une dépression, je suis mal. نقولوا parfait. نحبك توا تولي la femme ou l'homme le plus confiant au monde, le plus heureux au monde.
ما نجمش. وي tu as un contrôle على بدنك. بشويه بشويه يحاول ويضحك ويعمل هكا، نقول له comment tu te sens توا؟ il ne se sent plus في l'état هذاك خاطر بدنه تبدل. Donc le بدن il joue un très très grand rôle aussi. برافو برافو فرانشمون برافو. تصفيق على اوس، الناس الكل تحط تصفيق على بيست كوتش اندو. دونك يعطيك الصحة فريمون برافو. يعجبني فيك الديتاي دو ديتاي دو ديتاي، انك فريمون تي ميتريز لو نيفو للديتاي. دونك يعطيك الصحة فريمون اوس. كل واحد يحط لنا شنو أكثر حاجة استفادها في اللايف هذه، أكثر حاجة باش يبدا يطبقها سيرتو من اليوم. خاطر اوس ركز لكم على فو دير وي باش تعمل هيك لوفيرتور، سيرتو إذا أنت في الأول في الديماراج نتاع بروجي ولا باش تبدا بروجي. الاكسيون سيرتو الاكسيون اكسيون اكسيون. اوس من بكري ويركز لك على الاكسيون اكسيون اكسيون، ولي زاكسيون يبداو اليوم. يعني ماذا بيا نقول لكم الموضوع ما هو قال لكم اليوم. اي واخرجوا من المول نتاع شنو لازمني نعمل. فمش شنو لازمني نعمل، اعمل. مش لازم اعمل، جوست في لو اغلط توا تغلط. C'est très important de faire des erreurs et de les faire maintenant. تطيح على راسك وتقوم وتعمل وتعاود وتطيح. Et c'est là راهو c'est là que ça commence انك tu commences تكبر. وحتى دي فوا tu vas être testé راهو. خاطرك تعمل غلطه وتطيح وعائلتك يدوروا مش قلت لك انا ماكش مش تخلط في الحكايه هذيك. Et c'est là que tu es testé. وقتها tu es testé. Ok, je vais continuer, je vais grandir, je vais apprendre. Et c'est là que tu vas avoir une belle histoire à raconter plus tard aussi. Exactement, oui. Surtout les histoires يكونوا حلوين كي الحاجات اللي ما مشاوش، مش اللي مشاو. خاطر الناس كلها استانست بالمونت بارفي عند الناس الكل. جوست رومارك يا جماعه، على خاطر فما برشا قالوا شدوا في النيفر سي نو. راهو اوس بكري فسر لكم، خاطر احنا ساعات ديما نقولوا الفو سافوار دير نو. مي شنو تقول نو؟ تو احنا خاطر الكادر نتاع الكونف هو تو سكي اونتربرونيا، باش تحل بروجي اكتيفيتي اون ليني، المهم باش تعمل اكتيفيتي بروفيسيونيل. دونك اوس قال لكم بكري تقول لي حاجات اللي اور تي فالور ولا اور لي زوبجيكتيف ولا الفيزيون تاعك. انا باش نمشي نشوف الناس الكل تقول لهم اي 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 اي. جيماجين العباد اللي يسمعوا فينا الكل يخرجوا في الشارع. وي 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 بو على خوه يقولوا اي كل شيء. Tu veux une relation avec moi? Oui. Oui. Expérience. وي ردوا بالكم يا جماعه. دونك الفو سافوار دير وي. نحكيو على البروجي كوتي بروفيسيونيل. ما قال لك يجي يخدم ما نعرفش الاوفر هذيك ما عجبكش الريفيني نتاعها، وهي اول اوفر تجي فازي خاطر اول اوفر منها هي تتعلم. مي مش في الباقي معناها انه واحد قال لك اسمعني والله اوس نحبك تكون الكوتش دو في نتاعي، عندي اكسي إليميتي ليك. اوس ما شاء الله عليك طير على الاخر. اما اسمعني نحب كوتش ديسبونيبل 100% ليالي، اما لو ما عنديش فلوس راهو اسمعني اوس. دونك مش يقول لي اوس اسمع اوس لايف مع الوقت قال ودي وي. دونك اوس ايش يقول وي افيك بليزير وي. سي با سا اللي نحكيو عليه يا جماعه. دونك الفو سافوار دير نو لاي حاجه تحسها باش تخرجك من لي فالور نتاعك، حاجه كونتر لي فالور ولا كونتر الفيزيون نتاعك وين انت باش تمشي. بارسا اذا كنت تحس في روحك قدامك بروبوزيسيون وباش تقول لا على خاطرك خايف، وقتها سيمي تقول اي وقتها. اكزاكتومون اكزاكتومون. شكون قال وين انت فما شكون يحب يسافر لك. في كندا، انا في مونريال كندا. اوكي دونك اعطيهم لادريس. بعد اللي يحب يعمل كونسلتاسيون غادي عند روس. Je donne des consultations. عندي توا beaucoup de Tunisiens اللي ياخذوا des consultations mais sur en ligne معناتها par Zoom. Ce qui change rien معناتها c'est la même chose. Exactement. Donc نجموا تكونتاكتيو اوس اللي حاجته كونسلتاسيون في ديتاي بريفي، حاجه ما نجمش نحكيها هكا اون بوبليك.
vous pouvez consulter أما كما قلت لك معناتها les consultations c'est pas un article des informations جدد معناتها les consultations on crée un changement معناتها فما une profondeur في الconsultation نمشيو فيها plus معناتها فما c'est personnalisé c'est profond عندك des outils de transformation نعطيهم لك وتاع des devoirs des outils اللي تعملهم في الدار و je te suis معناتها c'est vraiment plus personnalisé للإنسان. وي بيرسوناليزي شكون قال لك كيفاش دونك تكونتاكتيو اوس باش تاخذوا اكثر اي support à commercial ouszoglami.com et même l'équipe MTR ils vont vous répondre, ils vont vous donner toutes les informations nécessaires donc c'est ça. والله فرحان قبل نشهد نهار نقول مون ايكيب تو نجم نقولها مون ايكيب لاباس وان شاء الله نهار ملتي ناسيونال تقولوا سي بون البيرو في تونس غادي يبان ان شاء الله. لا ما يوليو اي بور كونتاكتي اوس تو كونتاكت الكوبي نتاع اوس المانجر وي اكزاكتومون ان شاء الله ان شاء الله كلنا نكبروا ان شاء الله كلنا نعملوا ان بون امباكت على العالم ونخليوا البصمه نتاعنا ان شاء الله. avec plaisir فرحان برشا فريمون على اللايف هذا فرحان على معرفتك الساعه قبل كل شيء عندك انرجي طياره على الاخر ديجا من المره اللي فاتت نتفرج في اللي لايف نتاعك فرانشمون برافو نيفو دي ديتاي نتاعك بيرفكت فرانشمون ميرسي بوكو ان شاء الله الناس الكل استفادوا ان شاء الله اللي حاب يوصل بعد ينجم كونتاكتيه ان شاء الله نعملوا حاجه مع بعضنا في الريال زي جست contactez. Donc, Inch'Allah, نسكل عجبكم اللايف. Vous pouvez contacter Ous après. Je sais pas Ous كان عندك شي حاجة تحب تقولها لهم. والله نحب نقول للعباد الكل اللي معناتها معناتها برشا غالطين اللي خاطر يغزروا في لي ريزو سوسيو يراو عباد عنده 100,000 200,000 300,000 فولورز معناتها ça fait automatiquement الانسان هذاك خير منك ولا الانسان هذاك اكسبير اكثر منك. C'est pas vrai. معناتها tu peux commencer à construire انت l'auditoire نتاعك. فوكاليزي على نفسك ما تفوكاليزيش على الاخرين تعلم من الاخرين. انا من الاول à un moment donné عملت معناتها حتى في لي ريزو سوسيو نتاعي جو في تري اتونسيون شكون نتبع مع شكون نحكي l'énergie que je laisse rentrer dans ma vie. Et la règle d'or, c'est quoi? أي حاجة تجيب لك البوزيتيفيتي، أي حاجة تحسك بالأمور، وأي حاجة تجيب لك إنرجي مزيانة dans le bien-être، تبعها. الباقي لوح عليك. Exactement. Aussi simple que ça. Parfait. فما شكون طلب لايف آخر، دونك باش نونجاجيك في لايف آخر إن شاء الله. كان تحب نعملوا لايف على زون دو كونفور، خاطر شوف برشا يحكوا على زون دو كونفور. On peut élargir zone de confort خاطر c'est très vaste. Ok, c'est noté. C'est bon, live à la zone de confort. Live à la zone de confort قريبا يا جماعة. Si tu veux نعملوها على زوم ولا حاجة أو موان الناس نجموا نطلعوا ناس معانا أو يحبوا. Pas de problème. معناها pour faciliter peut-être اللي كنت تعمل démonstration directe مع حد. Pas de problème. Pas de problème. Sans problème. يعطيكم الصحة الناس الكل ميرسي بوكو سافي لونطون يعني ما عملت لهمش لايف يمكن عندي شهرين عندي شوية قصيت شوية دونك توا جراس توا او مو توا باش نبدا نرجع نتموتيف ان شاء الله ميرسي اوس يعطيك الصحة merci à toi vraiment ça me fait un grand plaisir و c'est ça prends soin de toi وتلاهي بروحك خلي لنا الانرجي المزيانة هذيك c'est ça donc العباد الكل حنقول لكم merci pour votre temps merci pour votre patience معنا وجيسبر اللي استنفعتوا في السوجي نتاعنا اليوم ان شاء الله ميرسي à tous bonne nuit نتلاقاو ان شاء الله في لايف جديد bonne nuit à tous salut bye bye bye